عاشقی و دانایی تو به زمان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جندبن جندبه بتاکبی آلا کردن جندبه بتاکبی آلا کردن هم خوردن رنگ کورو شورشین سردکن کنادیان مدارشان سردکن کنادیان مدارشان کردن برن کس نبی کردن برن کرد جندبن جندبه بتاکبی آلا کردن جندبه بتاکبی آلا کردن هم خوردن مدیا و کی مصرفین دیلیمان و قادیمان هر اجتمان دیلیمان و قادیمان کرد و کردستان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جندبن جندبه بتاکبی آلا کردن جندبه بتاکبی آلا کردن راوی کرد را گوی سرفی و شیران بابقی نشیدگن تاجی جیهان بابقی نشیدگن تاجی جیهان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جندبن جندبه بتاکبی آلا کردن جندبه بتاکبی آلا کردن کردنون تر حاضر و آمادنه جان فدانه جان فدا هر جان فدا جان فدانه جان فدا هر جان فدا. مساء الخير مشاهدي بيف تي في، باسمي وباسم قناة الكلمة التابعة للاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد بسوريا برحب فيكم وبتمنى تكون ليلة حلوة نقضيها مع بعض. ضيفي الليلة هو الشاعر الأديب الغني عن التعريف إبراهيم اليوسف. أستاذ إبراهيم يسعد مساك. مساء الخير أستاذ أبين إليك ولكل المتابعين والمشاهدين الكرام. تسلم. راح نبلش. طبعا ما كتبت تعريف لحضرتك لأنه أنت غني عن التعريف. كنت حابة أقول إنه راح نبلش الحلقة، يعني هي أكثر يعني أغلبها راح يكون مو بدنا نحكي عن كتاباتك وإنجازاتك هي أغلبها راح تكون عن إبراهيم اليوسف خارج وداخل النص مثل ما عنوان الحلقة كان. راح نبلش بالسؤال الأول مع حضرتك. يبحث القارئ دائما عن قصته في الكتاب، لهذا من الصعب جدا أن تجد قارئا يستثمر وقته وماله في شيء لا يعرفه. بمعنى آخر، القراء بيتجهوا للكتاب اللي بيعرفون، سواء الكتاب العالميين أو الكتاب المعروفين على الساحة العربية. يا ترى هل هي أزمة ثقة بين الكاتب والقارئ، ولا اللي بيكتبوا الكتاب بالمرحلة الراهنة هو بعيد عن ما يشعر به القارئ؟ شو رأيك؟ مرة أخرى تحياتي لك أختي العزيزة أبي. بالنسبة لهذا السؤال فعلا هو سؤال مفتاحي وسؤال جوهري كما أراه. نعم، هناك أزمة ثقة بين القارئ وبين الكاتب، يعني بين الكاتب والمتلقي ثمة أزمة، ولكن هذه الأزمة يعني لا نحمل طرفا معينا، الكاتب أو المتلقي لا نحملهم تبعات ذلك، لأن هناك أمورا أخرى ونحن في الألفية الثالثة. طبعا كما قلت نحن في الألفية الثالثة مصادر القراءة، مصادر الحصول على المعلومة، الأدب، الفن، يعني أصبح عالم فضاء واسعا جدا. أضيف إلى ذلك أن مشاغل الإنسان أيضا أصبحت مشاغل هائلة. فيما قبل كان هناك فائض من الوقت أمام المتلقي،
هذا من جهه. ايضا كانت يعني وسائل تلقي الاداب والابداعات، يعني ايضا تلك الادوات كانت جدا قليله. يعني عندما كان يكتب تولستوي عملا ما، فان هذا العمل يعني كان الناس يتخاطفونه من ايدي بعضهم بعضا. الان انا في تصوري لو ان تولستوي لو كان بيننا الان، لو ان حتى محمود درويش بيننا الان وبيننا ايضا سليم بركات، فان ذلك الاقبال الكبير على نتاجاتهم بتصوري الشخصي لما كان كما كان من قبل. يعني منذ 20 سنه الماضيه، يعني منذ عقدين زمنيين تماما، نحن نلاحظ بان المعلوماتيه، شبكه التواصل الاجتماعي، وسائل السوشيال ميديا، كل هذه الوسائل طبعا اختطفت الناس. يعني نحن المعنيون بالكتابه، نحن الذين نعنى بالكتابه نمدد الكثير من اوقاتنا في متابعه وسائل التواصل مع الاخرين. يعني طبعا نحن نقرا يعني كما كنا من قبل. يعني حابب تقول انه الكتاب ما عاد له قيمه، انه اكثر القراءات صارت انترنتيه ومن خلال التواصل، من خلال مجموعه التواصل الاجتماعي وكذا؟ هذا قصدك يعني انه بتشوف انه هو هذا السبب؟ انت هنا تسالينني عن رايي انا ارى الكتاب هو الفيصل، هو الاول والاخير. يعني هو الذي يجب ان يقرا. انا ما اكتبه في المدونه الانترنتيه لا اعول عليها، ما اكتبه في صفحتي الفيسبوكيه ممكن ان ياتي مارك بضغط على الزر وينهي هذه الكتابات، هذا الارشيف كله يبدده. يعني انا لا اعول. كانت لنا كتابات منشوره في عام 2001 2002 2003 في ذاكره جوجل، تلك الكتابات الان هي غير موجوده، وانا ابحث عن مقالات مهمه كتبناها انذاك، وكنت اعتقد بان ما ينشر انذاك في صفحات الانترنت سيبقى مخلدا. الامر بدا لي غير كذلك. ما يدون هو الذي يخلد الكاتب، هو الذي يبقي الكاتب، هو الذي يوصل رساله الكاتب الى الاخرين. نحن نكابر. انا ايضا احيانا اقول انا اقرا من الكمبيوتر، اقرا من الهاتف، اقرا النص الالكتروني، ولكن حقيقه ليست هناك متعه كبيره اكبر من متعه الكتاب. هذا الكتاب صدر لي في الاشهر الماضيه عن الاردن، خارج سور الصين العظيم. خارج سور الصين العظيم عندما كتبته الكترونيا وانا كقارئ انظر اليه، نظرت اليه نظره عاديه. الان عندما اقرا اليه وهو عائدا الي على ورق، طبعا ثمة متعه كبيره انا اتلقاها وانا اقرا هذا الكتاب. انا في تصور اذا اعود للفقره الاساسيه التي تريدينها اختي أفين. هذه الفقره هي ما يلي: ان الكاتب يكتب ما هو مهم، ولكن القراء، يعني هناك تشويش ايضا يتم عبر وسائل شبكات التواصل الاجتماعي. يكتب احدهم قصيده مميزه تجدين الاف القصائد تستنسخ منها. احيانا يخطئ الكاتب بمفردة ما طباعيا لغويا يكررها بعضهم. يعني لم تعودي تعرفين الاصل عن النسخ، يعني عن المزور. فلذلك الكتابات المزورة هي تغرقنا. نحن بحاجة الآن إلى فرز كبير، إلى توجيه كبير لقرائنا ومتلقينا لكي يقرأوا كتابهم، لكي يختاروا كتابهم. وأنا أرى أنه من حق الكاتب أن يعلن عن كتاباته، أن يعلن عن أدبه. وقد كنت أتورع أنا في السنوات السابقة، حتى عندما كنت مسؤولا عن مجلة أو محررا في منبر ما، كنت لا أتعرض للكتابة عن يعني الكتابات التي كانت تأتي عني كنت أمنعها من النشر. وزملائي في مجلة مواسم على سبيل المثال كانوا يذكرون ذلك. الحوارات التي تجرى معي لا أقبل بنشرها في المنبر الذي أعمل فيه. الآن أجد أنني كنت أظلم نفسي، ولا بد من أن يقدم المرء صوته للآخرين، لا سيما في غمرة الأصوات الكثيرة التي تفعلها كل هذا الضجيج من حولنا. نعم. أستاذ إبراهيم، حرب، سياسة، أحزاب، اتحادات، صحافة، أدب، أين إبراهيم اليوسف من كل هذا؟ فتحت لي جروحي أختي أفين. حقيقة طبعا مرت كلمة أحزاب. الآن أرى نفسي مستقلا وأعمل في مجال المجتمع المدني،
نعم. يعني بعيد عن الأحزاب، ولكن السياسة تؤثر فيه. لي موقف ما يجري في بلدي، لي موقف ما يجري كردستانيا، لي موقف ما يجري بحق الكرد، يعني إلى آخره. هذه المؤسسات التي أعمل بها أيضا تأخذ الكثير يعني حقيقة من وقتي. يعني هذه مسائل. بالنسبة لي، ولأكون صريحا، وأرى بعض الأسماء الآن أسماء يعني كانوا شهودا على تجربة لي، مثلا في المنتدى الثلاثاء الثقافي، وأحد الأصدقاء الذين يتابعون الآن هو عصام حوجو، وصلتني تحية له عبر الهاتف، تحية له ولكل زملائنا الذين عملوا معنا في الملتقى، والأستاذ عبد الباقي كان أحد هؤلاء الذين يتابعون هذه التجربة. في 82 أطلقنا تجربة في مدينة القامش في منتدى الثلاثاء الثقافي. بدأت هذه التجربة من بيوتنا، بدأت هذه يعني شكلنا جمهورا. أنا كشخص لي نصوص، لي كتابات، نسيت كل ما أكتب واهتممت فقط بالمواهب الجديدة والزملاء. يعني هناك كتاب كبار الآن في ألمانيا، في بلدان أوروبية، في الداخل، في الوطن، عنيت أنا بمواهبهم. الآن أصبحوا كتابا كبارا أنا عنيت بهم، وكنت أقول لمن حولي، كثيرون كانوا يقولون لي إبراهيم محمود، طبعا له التحيه مني، ابراهيم محمود، اصدقاء كثيرون مثله، الدكتور محمود الى اخره. جميع اصدقائي المقربين كانوا يقولون لي انت لماذا لا تكتب، لماذا لا تنشر ما تكتب؟ كنت اضع ما اكتبه جانبا واعنى بالموهبه. كنت اقول عندما اهتم بموهبه ما وتنشر هذه الموهبه نتاجاتها، وعنينا بالكثير. طبعا هناك اسماء، يعني اسماء كثيره، احيانا بعضهم يكتب في الصحافه ان فلان اول من نشرني او فلان اول من قدمني. طبعا هؤلاء الذين لا ينسون جميل الاخرين، وانا اسر بذلك. ولكنني الان عندما اراجع نفسي، يعني الان عندما اعود شابا في العشرين من عمري، من 18 في الثانيه والعشرين من عمري، عندما بدات بالعنايه بالمواهب الاصغر مني سنا، ساعنى بموهبتي وايضا اعطي المجال لهؤلاء. ولا يعني انا في العمل السياسي كنت اعمل بشكل انتحاري، في العمل المدني في منظمات حقوق الانسان اعمل بشكل انتحاري، يعني انتحاري بالنسبه للوقت، بالنسبه للموهبه. لذلك كان يمكن ان تكون نتاجاتي اضعاف ما هي عليه الان، الا انني وللاسف الشديد لم انتج الا القليل الذي هو دون مستوى، يعني دون ما كتبت حتى، او دون ما كان منتظرا مني. هناك مخطوطات لدي من الثمانينات، هذه المخطوطات ركنتها جانبا الان، ربما ليست لها اهميه. اعددت كتابا عن العولمه في عام 2000، قبل 2000. هذا الكتاب، هذا المخطوط موجود الان ورقيا قبل فتره عهد الكمبيوترات. يعني أو الان عندما انشره ليس فيه اي جديد، لان طيب. ثوره المعلومات. نعم. طيب استاذ ابراهيم، رغم كل هذا العمل وكل هذا الجهد، دائما انت بتعمل بالخفاء. لماذا؟ انت دائما بتحب تكون خلف الستاره، فيك تفسر لي ليش؟ نعم. طبعا هناك مساله، ربما هذه طبعا بدت لك من خلال متابعتك لبعض ما اقوم به. حقيقه استاذ أبين، بالنسبه لي اتورع عن تقديم نفسي. الاصدقاء الذين كانوا في الملتقى الثقافي او المنتدى الثقافي في قامش يعرفون، يعني كنت احضر لامسيه، اعد لها، اتي بالشعراء، انقح قصائدهم، استضيفهم القادمون من خارج مدينه القامشلي، واعتمد. عفوا، يا ترى هذا الشيء ناتج ابراهيم عن كونك استاذ؟ يعني روح الاستاذ، يعني وطبعا تجربتك بالتدريس هي ناتج عن هذا الشيء؟ سؤال خطير. نعم. سؤال خطير ايضا ساعود اليه. فكنت احضر حتى مدير الندوه، يعني هناك اصدقاء الان اصبحوا شعراء كبار، مترجمون الى اخر ما هنالك. هؤلاء الاصدقاء يعني كنت اكلفهم بمهمه اداره الندوه، وانا اجلس في الكرسي الاخير او في احد الكراسي قبل الاخير. نعم. هذه المساله انا بتصوري يعني ربما يعني الاستاذه جاءت فيما بعد. يعني طبعا انا بدات بحقل التعليم في الثامنة عشر من عمري، نعم، من عمري والتاسعه، وحتى الان يعني عملت في هذا المجال. ولكن اتصور المساله هي مساله روحيه، هي مساله نفسيه، هي مساله تعويل على الاخر، هي مساله حب الاخر، وليست مساله يعني الاستاذه. ربما هي موجوده فيما يعني احيانا. عملت انا 3 عقود في حقل التعليم، عندما ابخس حقي يعني ادافع ضمنيا ضمن حقي. كنت في مدارس الوكره
استلم، وزملاء لي في الوكره يعرفون ذلك في قطر. كنت نعم. استلمت يعني في القامشلي كان راتبي 7500، في الشهر الاول ذهبت الى قطر 150,000 بعثت لاهلي. طيب. طبعا بعد 50 يوم ارسلت رساله لاهلي، قلت لهم بالاحرى كلمتهم هاتفيا انا عائد واترك. لماذا؟ لان هناك خدشا للعلاقه بيني وبين الطلاب كانت ستتم. المدرسون من بلدان عربيه كثيره قبلوا بهذا الامر، انا لم اكن اقبل وحافظت على كرامتي، وطبعا قمت بارتكاب اخطاء طفيفه طبعا، ولكنني قدمت بيد استقالتي وامهلوني 20 يوما ربما لاتراجع، ولم اتراجع، عدت لاحافظ على كرامتي وعلى ذلك تلك المسافه بيني وبين طالبي. نعم نعم. هلا كوننا عم نحكي عن الثقافه بشكل عام وعن علاقتك بالتدريس والى اخره، الى اي درجه بتحس انه المجتمع الثقافي ظلم او انصف ابراهيم اليوسف؟ حقيقه يعني الظلم او الانصاف هما مسألتان نسبيتان كما يخيل الي الان. يعني الذين انصفوني انا ارى انني موجود في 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 ضمير شعبي. الذين طبعا انا كرست منذ طفولتي، انا كنت طالب حادي يعني عشر. اخذت حقك من المجتمع، من كل هالعطاء، من كل يخيل الي ذلك، ومن التقيهم ومن اعرفهم حدث ذلك. يعني كنت طالب حادي عشر، يعني استدعاني احد محافظي الحسكه وهددني بان يرميني من النافذه، يعني ولم اقبل يعني. ف يعني دافعت يعني عن اهلي، ولذلك فان هؤلاء الناس المنصفين هؤلاء لا ينسون الذين يؤدون طبعا اي خدمه من اجل مجتمعهم ومن اجل بلدهم ومن اجل انسانهم ومن اجل الانسانيه شرعا. نعم. ابراهيم اليوسف، من يحدد ما اذا كان الكاتب فلان شاعر ام لا؟ من يحدد؟ حقيقه يعني ايضا نعود الى مساله الهفوات التي قمنا بها. انا كشخص يعني وقعت في اخطاء كثيره يعني في هذا الجانب، كنت اشجع الاخرين. نادرا ما يعني كنت اواجه بعضهم الذين يعني كنت اعلم بان عدم تنبيههم الى ان ما يكتبونه يعني عباره عن نصوص يعني رديئه وتسيء اليهم. نادرا ما كنت اواجههم، ولكن كنت دوما احفزهم واتي بنتاجاتهم وانشر لهم. وانا طبعا في وقت مبكر من سني احمل المواد في جيبي، اخذها لدمشق الى احد المنابر فرضا الى دراسات اشتراكيه والى غيرها، الى الصحف التي كانت لي علاقات مع محررها. دائما كنت اعمل في هذا الجانب. بالتاكيد الذي يكتب احيانا يخدع. انا وجدت ان كثيرين ممن يكتبون يخدعون بانفسهم بان ما يكتبونه شيء مهم. تاتي الخطا الكبير خطانا نحن الذين نسبقهم. طبعا عندما نقول لهم نعم انتم ما تقدمونه نصوص عظيمه، نصوص مهمه، لا، يجب ان ننصف هؤلاء، يجب ان نقدم خدمات لهؤلاء. نعم. لو احد مثلا لنحكي حدا من الصبايا او الشباب اللي جديد عم يكتب، بعت لك نص وهذا النص ما كان بالمستوى اللي انت بتشوفه منيح مثلا، او ما فينك تقول عنه شعر او الى اخره، شو بتكون ردة فعلك؟ يعني شو بتعمل؟ بتقول له لا هذا مو شعر؟ بتقول له روح بطل كتابه؟ شو بتعمل؟ في تجربتنا في مجله مواسم والمنتدى الثقافي دائما يعني طبعا كان هناك اتحاد شباب تابع للحزب الشيوعي، يعني رفاق مختصون كانوا يهتمون بهم، وايضا انا في مجله مواسم يعني كنت اعنى بمواهب هؤلاء. كان هناك لدينا قسم اسمه كتابات، هذا القسم طبعا صديق محرر احمد حيدر كان يدير هذا القسم، وانا كنت يعني اساعده ماده حرفا اساعده بهذا القسم. كان لدي هذا القسم مهم جدا. يعني احيانا يكتب احدهم 2000 كلمه، كنا ناخذ له ب 50 60 مفرده جيده تكون مناسبه، وننبهه اذا كان هناك اتصال بيننا بان هذا النص بحاجه الى كذا وعليك ان تقرا كذا. وكانت لدي مكتبه كبيره في القامشلي يعرفها الذين زاروا بيتي. من تلك المكتبه كانت متناهبه، الان تلك المكتبه موزعه الى بيوت كثير من الشعراء. حتى احد الاصدقاء لا اريد ان اذكر اسمه كان يقول انه اول كتاب انا سرقته من بيت ابراهيم اليوسف. مره ذهبت الى السوق وجدت ان كومه من كتبي موجوده امام احدهم يبيعها.
كثيرون انا ضبطتهم وهم يسرقون يعني كتبي. يعني مكتبتي كانت مفتوحه امام جميع الناس، وللاسف هناك مصادر وهم سرقت من هذه المكتبه. نعم. طبعا بنرحب مرة ثانية بكل المشاهدين الأعزاء، بنرحب فيهم وسعيدين كثير بوجودكم معنا. سؤال من الأستاذ خليل قادر، خليني أحط النظارات حتى أقرأ. أستاذنا هذا أنا أخاف منه دائما. بيقول: هل تغيير وظيفة الأدب وطبيعته ضمن هذا الكم الهائل من النشر، وكأننا في مشاجرة حول تفسير ماهية الأدب ضمن كل هذه التجارب، أو أننا سنأخذ بمقولة أدغار آلان بو أنها مسألة هرطقة تعليمية، وأن الإيمان بالشعر لا يجوز في قضية الشعر الصافي؟ طبعا يعني هذا السؤال يعني إذا كان يطرح في الأربعينيات والثلاثينيات والخمسينيات، وكانت الظاهرة يعني ليست مستفحلة كما هي الآن، وما يطرحه أستاذنا وصديقنا الفنان الكبير الفنان العالمي خليل عبد القادر، طبعا أمر حقيقي وبحاجة إلى إعادة النظر يعني فعلا في هذه المسألة. طبعا هناك يعني هناك تأثر الآداب والفنون ببعضها بعضا. هذه الانزياحات التي تتم في عالم الفنون في عالم الآداب لابد وأن تنتج نصا جديدا. أنا اشتغلت على هذا المجال، يعني اشتغلت في أكثر من كتاب. من أحد هذه الكتب إبرة الذهب في شعرية النص الفيسبوكي. أيضا هناك كتاب آخر ألفته استعادة قابيل، صياغات جديدة للوعي والأدب والفن. أتحدث تحديدا عن هذه التحولات التي تجري طبعا على ضوء ثورة المعلوماتية. طبعا السؤال الذي طرحه أستاذ خليل مطروح من السبعينات، كان مطروح في الستينات، كان مطروحا، ولا يزال حتى الآن يعني يمتلك خصوصيته، يمتلك ذلك الزخم الذي كان يطرح به من قبل. ولكن الآن يجب الاشتغال على ذلك. أعتقد أن قلة من النقاد انتبهوا إلى هذه الظاهرة الآن أمام هذا الكم الهائل مما ينشر، أمام هذا الركام الهائل الذي توجد فيه بين حين وآخر طبعا نصوص إبداعية جديرة بالاحتفال. نعم. طبعا بدي ارجع للسؤال الاول، امين، للسؤال اللي قبله. كنت عم بسالك استاذ ابراهيم، بين ابراهيم اليوسف بين المجامله والادب، ما هيك؟ هلا في عندي نقطه بحسها اشكاليه الى حد ما، بمعنى الاديب او الشاعر، خلينا نقول طريق الكتابه، الطريق اللي بيسلكه من خلال الكتابه، بيدخل باطوار، بيدخل يعني هي انا بعتبرها تقريبا، انا بعتبرها مثل كانه واحد عم يطلع على سلم من ضوء، وكل ما بتطلع درجه بتختفي الدرجه اللي تحتها. هلا انا ليش حددت تحديدا سالت هذا السؤال؟ انا بدي اعرف وقت حدا يبعث لك نص من الشباب او الصبايا، مين اللي بيحكم على هالنص؟ الشاعر ابراهيم اليوسف، ولا المثقف واللي له علاقه بالمنتديات والساحه الثقافيه بشكل عام؟ اي منهم يعني بيحدد؟ يعني وكأنك لا تتركين لي فرصة للهروب. أنا أتهرب من السؤال بجواب فضفاض، وأنت تأتين تقودينني إلى السؤال مرة أخرى. نعم، لأكن صريحا معك مرة أخرى. طبعا يعني إبراهيم الناقد، طالما أنت سميتني إبراهيم الناقد، يعني يحس بأعماقه ما قيمة هذا النقد. يعني وقد لا أكون مصيبا، أنا قد أكون مخطئا، قد تكون ذائقتي فيها خطأ، قد تكون أحكامي فيها يعني أخطاء ما، يعني أنا لا أكون مخطئا، ولكن غالبا إبراهيم الإنسان المتعاطف مع الموهوبين. أنا تربيت في بيئة كان والدي رجل دين عالما. قصيدة النثر التي أكتبها، قصيدة التفعيل التي أكتبها كان ينفر منها. قصيدة عمودية عندما كنت أكتبها كان طبعا يرتاح ويفرح ويريدني أن أكتب كالمتصوفة وعن المشايخ وعن رجال الدين وعن عالم الروحانيات. نعم. فقلة من الناس الذين عنوا بي وأنا طفل. في مرحلة لاحقة عندما كبرت، يعني تجاوزت مرحلة الثانوية، لقيت أصدقاء، لقيت مربين، لقيت أصدقاء. طبعا أصدقاء بدأنا نتفاعل يعني إبداعيا مع بعضنا بعضا.
نعم اختي افين، ابراهيم المتعاطف مع المواهب الجديده هو الذي يحكم وهو الذي يقرر، وعندما كنت انشر ذلك يعني ابراهيم المتعاطف هو الذي ينشر في الغالب، وعندما كنت اجد كابراهيم الناقد نصا مبدعا احمل سماعه الهاتف واهتف لهذا الشاعر او اتواصل معه او ارسل له رساله اقول هذا النص هو نص متميز. نعم، كونك حكيت عن الروحانيات استاذ ابراهيم، بتلاحظ بالفتره الاخرانيه كثير عم تنتشر فكره الطاقه، العين الثالثه، الشاكرا، خلينا نقول علاقتنا اليوغا علاقتنا بالعالم الاخر، التنميه البشريه الى اخره. العين الثالثه. نعم، العين الثالثه يعني. وطبعا كل هدول يعني هن جواب او طريقه لايجاد جواب عن العوالم الخفيه، عن ما بعد الموت. يا ترى ابراهيم اليوسف شو علاقته بالطبيعه؟ بمعنى اخر، لاي درجه انت قريب من فكره انه الانسان جزء من الطبيعه، ومن خلال هالامور كلياتها فينه يكتشف سر ما بعد الموت؟ انا عدت يعني عدت بنا يعني او انا عدت الى الحديث الذي تحدثت به عن علاقتي بالشعر، عن والدي وعن تربيتي البيتيه. طبعا انا فتحت عيني صباحا والدي ينشد قصيده لابن الفارض، للجزري، للخاني، لجغرقوين، بعض قصائده كان يصدرها هو وعمتي. يعني كنت فتحت عيني على تلك القصائد، يوميا كان ينشد تلك القصائد. يعني تلك القصائد باللغه الكرديه كان ينشدها وبصوت عال وفي حدود البيت، وهذا هذا الامر كتبت عنه منذ عقود، يعني كتبت عن هذا الامر. نعم. كان يعني والدي طبعا محي الدين بن عربي المتصوفه، ابن الفارض كان الشاعر الاقرب الى ابي، كان يحبه جدا، ولذلك انا تربيت على حب على هؤلاء الشعراء المتصوفه، احببتهم كثيرا. هذا العالم الذي تتحدثين عنه عالم الروحانيات، يعني ربما الاجابه جاءت عندي مبكره لانني ولدت في اسره متدينه، يعني الاب عالم، الام يعني متدينه، والاسره يعني حتى الان يعني بصمات تلك الاسره حتى الان، يعني تلك الاباء والاجداد، يعني حتى الاباء والاجداد كانوا هكذا، يعني ما زالت مستمره حتى في اولادي، حتى مستمره في احفادي يعني الى حد ما. فلذلك لست غريبا عن هذا العالم. اعود الى الجزئيه التي توقفت عندها. طبعا هناك الانسان الان يعني بعصر الفتوحات العلميه، العلم فتح افاق جديده. بعد كل هذه العودات بدا يرتد الى ذاته، يطرح هذه الاسئله التي تفضلت وتقدمت بها. طبعا هناك يعني المسائل حول الوجود، حول العدم، حول العين الثالثه، حول اليوغا. طبعا كثير منها كان قديم، يعني عمره قرون، وقسم منها حتى الان، واسئله الوجود والعدم مطروحه منذ بدايه وعي الانسان، ولكن الان الانسان يعود اليها في عصر هذه الفتوحات. انا قرات بحثا في هذا المجال منذ فتره، طبعا لا اتذكر التفاصيل، يعني عن الصوره، يعني مساله العين الثالثه، عن الصوره تتحدث هذه الدراسه بان الصوره ليست هذه التي في العين وتتناقل عبر آلية محددة، ولكن هناك صور أخرى عبر أجهزة، يعني طبعا دقيقة أنا لا أستطيع أن أصفها، عبرها تبين أن هناك صورا أخرى تلتقط حتى وإن لم تكن العين موجود، أي حتى في درجة الحماء يعني. نعم. كنا عم نحكي عن الروحانيات أستاذ إبراهيم، فيك تخبرني متى بكى إبراهيم اليوسف آخر مرة؟ يعني طبعا البكاء لدي نوعان، بكاء علني وهذا نادرا ما يتم. نعم. خاصة عندما أكون وسط الآخرين. وأنا دائما رجال أستاذ إبراهيم، ليش ما كنت يعني هل هي طبيعة؟ هل هي المجتمع فرض هذا الشيء إنه الرجل ما بيكون رجل إذا ما بكى؟ أمس يعني أنا تابعت فيديو عن الجندر، فيديو نسوي، يعني أحاول أن أرسله لك اليوم. فتاتان كرديتان تتحدثان في قضايا عن المقارنة بين الرجل والمرأة. هذه الجزئية، جزئية بكاء الرجال، كانت من ضمن يعني هذا الحوار أو هذه الندوة الممتعة التي تحدثت بها تلك الفتاتان، هاتان الفتاتان، وكانتا في العقد الثالث من العمر. طبعا أخاف أكبرهم بالعمر يزعلوا يعني. فعجبتني انه العمى بعد الثوره
السورية طبعا كانت ثورة ثم تحولت، هذا رأيي وقلته علنا منذ سنوات. يعني بعد هذه، يعني خلال هال10 سنوات الماضية مضت، نما جيل كبير، يعني نما جيل مثقف واعي، يعني يفكر بأدوات جديدة. المرأة السورية، المرأة الكردية طبعا كانتا على درجة من الوعي، رغم يعني شكليا هناك تأثيرات، رغم أن هناك ضغوطات، يعني كان هناك تأثير، ولكن يعني تم تطور كبير. إذا أعود إلى البكاء. مسألة البكاء أخت أذين، الرجل أنا بتصوري، وأنا بالنسبة لي هذا أمر حقيقي، البكاء لا يكون، يعني ليس شرطا أن يكون بكاء عبارة عن دموع تنحدر أو عويل وصوت وكذا. هناك احتراق في الداخل. وأنا برأيي يعني حتى المرأة التي تبكي، ربما المرأة التي تبكي بكاء حقيقيا أمام الآخرين ربما تخفف من ذلك الضغط الداخلي. المرأة التي لا تبكي ربما يكون ضغطها أكبر. يعني الرجال عندما يقال بأن الرجال عندما يبكون يعني بكاؤهم هو طبعا مدمر يهز الجبال، هو طبعا هذا البكاء هو البكاء الحقيقي الذي يبكيه. طبعا خلال السنوات ال10 التي مضت، خلال جائحة كورونا، أنا يعني بكيت في أعماقي على أصدقاء مقربين جدا كانت بيننا مشاريع كبيرة ولكنهم رحلوا. صديق لي كان يكتب على صفحتي مستهزئا من كورونا، زوجته الطبيبة نقلت له الكورونا، وهو طبعا الدكتور سليمان بوطي رحمه الله، وكانت بيننا مشاريع وتواصل شبه دائم. فجأة وشخص بطل يعني ضخم، كنت أنظر إليه أتذكر صلاح الدين الأيوبي، يعني بثقافته بعلمه بروح النقدية، وفجأة جرثوم كوي غير مرئي دمر هذا الإنسان. فأنا عندما تلقيت هذا النبأ، بل في فترة يعني المرض وهو يتلقى العلاج في المشفى، كنت أحترق. وطبعا وأصدقاء آخرون هم الحمد لله عادوا إلينا، طبعا لن أذكر أسمائهم لأنني كتبت عنهم وهم كثر. يعني كل شخص كان يعني كل شخص فرضا في الفترة الأخيرة مقرب مني، يعني كنت في أعماقي أبكي عليه. أنا شخص، وهذه المسألة ربما أقولها للمرة الأولى. كثيرون، وأنت ناقشتيني ذات مرة من أسابيع، قلت لي أخ إبراهيم صفحتك مليئة بالنعوات، يعني أنت أحد الذين قالوا لي وتعنى أنا جدا أسأل مسألة، يعني الموت هو سؤال رهيب، الموت هو لغز، الموت هو بالنسبة لي هو مرعب. وعندما أعلن عن يعني عندما أنعي شخصا معينا، فأنا بذلك يعني أحب أن أواجه الموت، أحب أن أبدي موقفا من هذا الموت الذي طبعا هو بالنسبة إليه هو مرعب، وهو يجعلني أحث الخطى لأنتج الكثير. طبعا أريد لأصدقائي، أريد للعالم جميعا أن يكون حيا. أنا يعني أرى أن الموت هو ليس كمالا، الموت أراه هو انتقاصا يعني من جمالية هذا الوجود. لماذا الفردوس الذي يحكى عنه هو في العالم الآخر، ولا لماذا لا يكون الفردوس الأزلي الأبدي في جنة الله على هذه الأرض؟ يعني أنا أريد الديمومة لهذا العالم. عندما يموت أحدهم، عندما تموت شجرة، عصفور صغير من هذه الحساسين الموجودة في بيتي، الكناري الموجود عندما يمرض أنا أحزن عليه. وهكذا بالنسبة إلى أي إنسان، عندما أرى جنازة شخص ما في التلفاز، حتى ولو كان يعني بالنسبة لي عدوا، فأنا لا أفرح ولا أبتهج به، الفرح إنما أحزن. نعم. أكيد الفرح لقلبك أستاذ إبراهيم. ما كنت بقصد يعني إني أسألك سؤال هيك. نعم. بس كنت حابة يعني من ضمن الأسئلة كنت حابة أعرف هالنقطة تحديدا. أستاذ يوسف، هل الكتابة وجه آخر للخلود؟ هل يود إبراهيم اليوسف أن تخلد روحه من خلال الكتابة؟ تحضرني هنا مقولة لتولستوي وأنا أعمل بها يعني منذ بداياتي. نعم. الكتابة تخليد للكاتب. الكتابة أعظم أثر يتركه الكاتب لنفسه. الكتابة أعظم أثر يتركه الإنسان لنفسه، ولذلك من الجميل أن يترك كل منا أثره ويخلد. يعني أنا على صعيد العائلة، والدتي، أبي، جدتي، ممن يعني التقيتهم أتذكرهم وأنا واحد، حدثوني آلاف القصص. الآن أحاول أن
طبعا أن أتذكر قصصهم، يعني من الآلاف لا أتذكر إلا جمل أحيانا، إلا القليل من هذه القصص، إلا بعض القصص التي كررت أمامنا والأجيال يعني كررتها. كانوا طبعا كانت لديهم ذاكرة غير ذاكرتنا، كانوا يروون يعني أحداثا وقصصا وحكايات كثيرة. الآن بسبب غزو التلفزيون، غزو الفضائيات، انشغالنا، تشتتنا، يعني ذاكرة كل منا ذاكرته وهنت، ضعفت وما عدنا نتذكر. ولذلك فإن طبعا أرى عبر الأجيال، عبر التاريخ، فإن هناك أحداثا عظيمة، أعمالا أدبية عظيمة، أعمالا شفاهية عظيمة ضاعت، ولو أنها دونت لكانت قد وصلتنا. نعم. طبعا ورد كثير من الأسئلة، عم لاحظ إنه ورد كثير من الأسئلة أستاذ إبراهيم. عنا صديقتنا فدوى وأستاذ عبد الباقي حسيني وعبدال، طبعا حابة أشكرهم، هن بالكنترول معنا، حابة أشكرهم كثير. ولو سمحتوا إذا فيهم يعيدوا الأسئلة، لأنه عن جد ورد كثير أسئلة كنت منها كثير مهمة، يعني كنت حابة لو نقدر نقراهم. تحياتي لأصدقائي عبدال وأستاذ عبد الباقي والأستاذة فدوى، تحياتي لهن ولهم جميعا. نعم. طيب، هون جوليستان عم تسأل بعد التحية والتقدير، عم تقول كيف يمكن الحد من السرقات الأدبية في هذه الفوضى العارمة، وكيف تحفظ حقوق النشر للكاتب في هذا العالم الافتراضي؟ حقيقة يعني منذ فترة ليست بعيدة أرسل نص كتبته أنا إلي لأبدي رأيي فيه ولا أقول أكثر. نعم. قلت هذا الكلام لمقربين مني. نعم. يعني أحيانا أفكر، يعني هذا الشخص الذي سرق، طبعا بالنسبة لي أتحدث يعني كيف أواجهه. حدث لي كذلك كثير. مسرحية كتبتها أنا في مقتبل عمري في 11، سلمتها لشخص، ما هذا الشخص نسبها إلى نفسه. كثير من هذه الأمور حدثت يعني في خلال تجربتي في حياتي الشخصية. هذا بالنسبة لي، ولكن أيضا بالنسبة للآخرين. يعني هناك كتاب، يعني صديق كاتب. طيب شو الحل أستاذ إبراهيم برأيك؟ نعم، الحل أستاذ أذين، يعني طبعا برأيي يعني عدم السكوت في مواجهة هؤلاء. الآن إذا كان هناك لص فيما قبل، لص واحد فيما قبل يسرق، الآن يعني اللصوصية نراها بأعيننا. منشور معين يكتبه أحدنا، نجد أن هذا المنشور منشور في صفحات عدة أشخاص ممن نراهم، أو أحيانا قسم منهم أذكياء يحورون الأفكار الواردة، وقسم يأخذ المنشور كما هو. نعم. ويرى أن ذلك من حقه. طبعا الوعي بحقوق الملكية، لا سيما في عصر يعني ثقافة الديجيتال وعصر الثورة المعلوماتية، أمر مهم جدا. يعني أنا أعرف بعد ظهور الإنترنت، بعد ظهور عالم الإلكترون، دول كثيرة يعني أصدرت قوانين في هذا المجال. هذه القوانين طبعا ظلت يعني في المحاكم، شاعرة أرسلت لي، أهدتني مرة ديوانا، قالت هذا الديوان، أنا صحفي أعمل في صحيفة، قالت هذا الديوان أتمنى أن تسلط عليه الإضاءة. كنا جالسين في كافتيريا في دبي، في الشارقة. قرأت القصيدة الأولى، قلت لها أنت شاعرة حقيقية، فعلا شاعرة حقيقية. نعم. اليوم الثاني اتصلت بي هاتفيا، أستاذ هل ممكن تعطيني المجموعة، تجيب لي اياها من معك من البيت، لانه في هناك كلمات بدي ادققها بالاوزان العروض. قلت له نعم. طبعا وضعتها في المحرس على الباب، لانه عندي دوام. ويوم يومين ثلاثه طبعا لم تعد الي مجموعتها، طبعا كانت قد كتبت اهداء لي على المجموعه، ولها قصائد عندي في البريد. بعد فتره اتصل بي صديق من بلد عربي، واستطيع يعني اسميه شاعر كبير، اتصل بي قال الاسم الفلاني سرق مجموعه كامله لي. واو. قلت والله المجموعه وصلتني. قال اعطيني المجموعه. قلت والله المجموعه استعادتها بذكاء، يعني واقام يعني للاسف انه يعني للاسف، بس بظن انه المفروض يكون في، ما بعرف، مؤسسه قانون
انا كنت ضد او ضد انه تنفضح هالامور. مثلا كثير احيان مثلا حتى مثلا نصوص من نصوص مثلا على مستوى الفيسبوك استاذ ابراهيم بدخل يعني بحط اسم النص، مثلا بدي اتذكر نص او كذا، بحطه بلاقي يعني كثير كثير مسروق. ولا والحلو انه بيحطوا لايكات وبيحطوا تعليقات جميله، وانه يعني احيانا حتى بيكون التعليقات والاهتمام بالنص بصفحه الشخص الاخر اكثر من صفحتي. فكنت صارت معي كثيرا، كنت بجد صارت معي بهالمواقف فيها، وكثير بتصير طبعا. بظن لازم يكون في إدارة أو مؤسسة لها علاقة بهذا الشيء. ما بعرف شو هي، بس بحس إنه فعلا ظلم، يعني ظلم إنه ينسرق نص. يعني في سؤال ثاني عم بيقول أنت ككاتب وشاعر لك مكانة في المجتمع الأدبي، ما رأيك بالكتاب الجدد أو الشباب؟ وإذا كان هناك جائزة لمن تهديها؟ نعم. يعني طبعا مسألة الجائزة، طبعا أنا شخص عاطفي، بيكونوا 10 أشخاص أمامي لا يمكن أن أعطيهم جائزة، أعطي الجائزة للكل. يعني الأصدقاء الذين عملوا معي يعرفون ذلك، إلا أن أنا عندما أختلي لنفسي أقوم بحيادية يعني كل هؤلاء. مسألة علاقتي بالجيل الجديد، طبعا الآن ربما يعني الكل يعني أصبح المجال أمامه متاحا. يعني الكاتب يستطيع أن يكتب نصه على الكمبيوتر خلال 5 دقائق ويرسله إلى النشر خلال ثواني، ويكون مقروءا من قبل المليارات في هذا الفضاء الأزرق. يعني لم يعد أحد بحاجة إلى الآخر. ولكن الأجيال أو الجيل الذي كان يأتي بعدي دائما، وحتى الأصدقاء الذين المجايلين لي وحتى الأكبر مني سنا، يعني دائما أنا كنت أشجع يعني ملكة الإبداع لديهم، وعندما أجد موهبة لدى الأجيال الجدد كنت أعنى بهذه المواهب وأشجعها. وهناك بعضهم قمت بطباعة أعمالهم. يعني هلا السؤال واضح أستاذ إبراهيم، السؤال لمين بتعطيها الجائزة؟ لمين بتهديها؟ أعطي طبعا إذا طبعا يعني اسماء محدده. طبعا الان شعراء كثر، طبعا الاسماء ليس اسماء، ولكن اعطي لمن هو جدير بهذه الجائزه. اعطي لمن هو جدير. سؤال ثاني استاذ ابراهيم عم بيقول هل هناك علاقه بين كتاباتك الادبيه ومواقفك السياسيه؟ نعم عزيز، انا لم ابدي يوما ما موقفا سياسيا الا وذلك الموقف كان يمثلني. نعم انا خدعت سياسيا في مرات كثيرة، أؤمن ببعض الناس، أراهن عليهم، أعول عليهم، يبدون فاسدين، يبدون يعني غير جديرين بثقتي. نعم يحدث مثل ذلك، ولكنني صادق مع نفسي، وأنا أقومهم بحسب ما يقدمونه لي من تعريف بأنفسهم. يقدمون لي أنفسهم أنهم ملائكة، فأتقبلهم وأتعامل معهم كملائكة. أما أن يظهر أحدهم غير ذلك تلك هي مسؤوليته. أنا يعني سياسيا أتعامل بإنسانية، بعاطفة مع الناس. أنا كنت طالب إعدادي، طالب ثانوي، أدافع عن الناس، وحتى الآن أنا أدافع يعني عن الناس بقدر ما أستطيع. كتاباتي أيضا في هذا المجال، ولكن السياسة لا سيما في السنوات العشر خدعنا بكثيرين، وناس مقربون منا وجدتهم امام اعيني كنت اراهم اهرامات، كنت اراهم جبالا، ولكنهم انهاروا. يعني السياسه اصبحت مفسده لا سيما في السنوات العشر الاخيره. طبعا انا اعرف بان هناك من عمل في مجال السياسه حتى في بلدنا في سوريا، يعني في الحزب الشيوعي السوري هناك ابطال، هناك مناضلون، هناك علماء، وايضا في الاحزاب الكرديه طبعا كان هناك مناضلون حقيقيون، وكان هناك شرفاء هؤلاء الذين حملوا القضيه، وحتى الان هناك تلامذه لهؤلاء وهؤلاء. وان ارى ان الانحرافات تمت على قدم وساق، ولا سيما طبعا في الفتره الاخيره. طبعا انا اعيد تقويمي لهؤلاء الذين انحرفوا كاشخاص، ولكن الفكر يبقى كما هو، والذين تركوا بصمات في التاريخ حتى وان كانت بدرت منهم اخطاء طفيفه هنا وهناك، فهؤلاء انا اجلهم واراهم يعني كانوا سباقين لعصرهم، وكانوا ابطالا حقيقيين في الدفاع عنه. نعم. استاذ ابراهيم، شو اخر قرار خاطئ اتخذته وندمت؟ يعني قصدك انه موافقتي على الندوه اليوم؟ لا. للان الامور صايره بشكل جيد.
أنا ما تندم. انا سعيد جدا اخت ابين، جد انا سعيد. يعني هي فرصه لي اقولها حقيقه. يعني حوارات كثيره تجرى معي، كل حوار انا سعيد به، لكن هذا الحوار كان له مسار اخر. هناك يعني هذا تحول في مجال الحوارات التي اجريت معي. انا سعيد بهذا اللقاء اختي العزيزه. شكرا. القرارات الخاطئه طبعا انا صدقيني يوميا يعني اعطي قرارات يعني خاطئه وتندم. مثلا. يعني طبعا اخر قرار خاطئ، بدات الرجيم التنحيف بالامتناع عن الطعام منذ اسبوع. نعم الان اراني قد اخطات. يعني ماذا؟ كان يمكن ان يعني بمضاعفه الرياضه التي اقوم بها ان اعوض عن ذلك. يعني طبعا هذا بالنسبه لي الشخصي. استاذ ابراهيم، انت جميل، يعني ما في داعي لا تعمل لا رياضه ولا رجيم. دمتي قلبك الطيب، مبسمك، محبتك للناس. بس طبعا هذا الا اذا كان من ناحيه صحيه، فهذا طبعا شيء ثاني. بس ناحيه صحيه. نعم جميل. نعم ناحيه صحيه. شكرا اختي العزيزه، اختي الجميله. نعم يخليك يا رب. استاذ ابراهيم، بدي اقول كلمه وحضرتك رح ترد عليها بسطر بايجاز جدا. اصعب انواع الامتحانات. نجرب. يلا انا جاهز. الحداثه. الحداثه يعني الحداثه طبعا هي سنه دوره الزمن. طالما ان الزمن يدور الى الامام فلا بد من الحداثه. العولمه كانت عباره عن وهم، ولكنها اصبحت حقيقه. عندما كنت اقرا عن العولمه كنت اراها غير ممكنه التطبيق. الان بدات تطبق، وبدانا نحن ضحايا لبعض وجوه العولمه، وان كانت لها جوانب ايجابيه اذا كانت المعلوماتيه جزءا منها. الشعر. نعم. الشعر يعني هو اعظم متعه يقدمها المرء لنفسه. الفلسفه طبعا السمو في العقل والانفصال عن العالم. السياسه طبعا عباره عن الخدعه الكبرى التي نقع فيها ولا بد منها ابدا. يعني لا بد من السياسه ولكننا ضحاياها. نعم. الوجود استاذ ابراهيم. بالنسبه للوجود انا اراه يعني اول الطمانينه. يعني. حلو. الحرب طبعا يجب ان اتكلم طويلا. يجب ان اتحول يعني اتكلم طويلا. الحرب طبعا يعني ترينا، هي المرآة التي ترينا ما نكمله او ما نكنه في نفوسنا تجاه الاخرين. يعني كنا نحب بعضا كثيرا، ولكن الحرب قدمت لنا مرايا وقالت ان كثيرين من بيننا كانوا يكذبون. العدم اختي العزيزه طبعا انا اراه اخر القلق. يعني عندما افكر العدم هو اخر القلق. الشرف طبعا ينظر اليه من يعني من اكثر من جهه. يعني هناك الشرف المعتاد يعني في اجتماعيا عندما نتحدث عن الشرف، لان الشرف هو كذا وكذا طبعا على صعيد البيت، على صعيد الاسره، على صعيد العائله. وهناك شرف الوطن، هناك شرف القضيه، هناك شرف الايديولوجيا، هناك شرف الكتابه. يعني هناك انواع ظروف كثيره من الشرف لابد ان نفصل فيها. نعم. الفن طبعا نعم. الفن يعني هو محرك الحياه الاساسي. يعني لا ارى اي انجاز علمي كان يمكن ان يتم لولا عجلات او دوره الدوله، اعمده الفن التي يرتفع يعني يحلق بها الوعي البشري. نعم. استاذ ابراهيم، كانه صوتك بعد شوي، ما بعرف كيف السماعات. السماعات هربت صوتي. الميكروفون الظاهر كان نازل. يعني هلا نعم. شكرا. استاذ ابراهيم، هل الكتابه هي بين قوسين يعني مخصصه لفئه معينه؟ وان لم وحتى واذا ما كانت مخصصه لفئه معينه، كيف نستطيع ان نحافظ على مستوى ثقافي رفيع ولا نحتاج لاعاده تسميه الاشياء من اول وجديد؟ طبعا يعني استاذه أذين، الكتابه هي عباره عن مستويات. يعني عباره عن مستويات، وهناك حد ادنى من الكتابه. انا يعني
كثيرا يعني احسد هؤلاء الكتاب الذين يكتبون السهل الممتنع. وايضا الكتابه الممتنعه احيانا يعني والتي يعني الكتابه التي كانت ممتنعه الان بدات تستنسخ، كثيرون يستنسخون مثل تلك الكتابه. نحن ايضا وقعنا في هذا الفخ في فتره ما، ولكن افضل الكتابات هي الكتابه العفويه. في اعمالي السرديه الاخيره طبعا بعد ما محاك المسافه، يعني الاعمال الروائيه الثلاث، انا حاولت ان اكون كذلك اكتب اللغه التي افكر بها بعيد عن اي ضرب من ضروب التكلف، حتى ولو كانت الشعريه نفسها. نعم. قصيده المحمدين، طبعا هاي القصيده إلى قصه كامله معي انا كشخص، يعني ككائن بشري. بتذكر استاذ ابراهيم قبل تقريبا 9 سنوات لما عدت للكتابه او حبيت ارجع اكتب من جديد، لما قررت انه انا حابه اكتب، حابه ارجع للكتابه. طبعا كتاباتي الاولانيه كانت عباره عن شغلات بسيطه كثير. فبتذكر من النصوص الاولى التي قراتها كانت قصيده المحمدين لك، والقصيدة هزتني بكل معنى الكلمة، يعني فتحت لي باب كتير كبير إنه واو، إنه يعني بجد في بني آدم في يكتب هيك بهالشكل هذا ويستطيع إنه يلمس عميقا عميقا الإنسان جواتنا. حدثني عن ذلك اليوم أستاذ إبراهيم. طبعا القصيدة أنا ألقيتها في أربعينية المحمدين الثلاثة. نعم. يومها كان هناك جمهور كبير، طبعا في الحي الغربي أقيم هذا الاحتفال أمام بيت أحد المحمدين، أو على مقربة من بيوت المحمدين الثلاثة. أتذكر كان مشعل التمو شهيد أمامي، كان الأستاذ إسماعيل عمر من الراحلين أمامي. طبعا الفيديوهات تبين ذلك إذا كانت موجودة طبعا، وأكيد كانت هناك فيديوهات لأنه أنا خرجت من الوطن بدون يعني أرشيف، بعض أرشيفي يصل لي. طبعا يوم كان صعب جدا بالنسبة لي. كنت في قرية أنا وأصدقاء لي، قرية حوالي مدينة أو قرية المعروف أو ناحية المعروف، كنا قريبين من تلك المنطقة. تحت خيمة عزاء جماعة نعرفهم، رن هاتفي الجوال. طبعا الزمان يوم 20 بالشهر 20/3/2008، رن تليفوني مرات كثيرة ولم أرد. نعم. بعد أن ودعنا أصحاب العزاء ورددت على التليفون، قال لي ابنك أصيب بطلقة رصاص في رأسه وهو في المشفى الفلاني. طبعا ابني هو طبعا كرة، فأنا كثير تأثرت يعني بتلك الحادثة، ولا يعني كأب يعني فقدت السيطرة على نفسي تماما يعني. بس أحاول يعني التفكير بخيط واحد وهي أنه الطلقة التي كانت برأسه يعني آمل يعني أن ينجو منها. طبعا وصلنا إلى المشفى. كيف وصلنا لا أعرف، الجهات السلطة كانت تمنع الناس من الدخول. المهم حدثت أحداث كثيرة طبعا أنا كتبت عنها. يعني أنا ذاك كان يعني كنت على مثقل من على صفيح من النار يعني. نعم. كنت على جمر، فتأثرت جدا أنا بتلك ويعني طبعا رافقنا ابني إلى التصوير وقالوا الطلقة هي في المكان الفلاني قد عبرت وهو فاقد للوعي. طبعا كنت أرى يعني طبعا طلبت مني الصور أو الفيديو. طبعا حقيقة لم أرد أن نعرضها هذا اليوم لأن يعني مؤذية جدا. يعني المحمدون الثلاث يعني كرم كان مرميا على الأرض، يعني هم كانوا يعتقدون أنه متوفٍ، يعني أنه مستشهد، وزملائه منهم من كان طبعا حيا لا يزال. بعض هؤلاء الأحياء الذين كانوا طبعا أحدهم مثلا استشهد، وهناك آخرون كانوا يصرخون. والأطباء فعلا أطباء مدينة القامشلي أطباؤنا هؤلاء لم يكونوا مقصرين، والأصدقاء المدينة الشعب أهلنا جميع الأثنيات الموجودة كانوا متعاطفين معنا، إلا يعني النظام يعني الذي كان أطلق الرصاص على هؤلاء الشباب. المهم كتبت هذه القصيدة في هؤلاء المحمدين، في هؤلاء الجرحى، في ذلك الدم، في صرخات أمهات هؤلاء الجرحى، ومن بينهم صرخة زوجتي على ابنها. طبعا كانت مصابة بالسكر، وعندما قيل لها، وهذا هي أقولها للمرة الأولى، الآن جعلت عيني تدمع، زحفت زحفا إلى الشارع وتصرخ خذوني إلى المشفى. طبعا كانت لحظات صعبة في بيتنا. طبعا عشنا أيام 2-3 إلى أن عاد إلى وعيه، ولكن أسر كثيرة المحمدون الثلاثة
طبعا أهلهم لوهم خسروهم. نعم، رحمة لروحهم، طبعا رحمة لروحهم جميعا. لأرواحهم السلام أستاذ أبي. نعم. هل ستقرأ لنا أستاذ إبراهيم لو سمحت؟ حاب اسمع النص إذا ما عندك مانع. لا، سأقرأ النص إن شاء الله إذا كنت قد جلبته. طبعا هذا موجود في مجموعة لي، المجموعة لم تصل لي حتى الآن، مطبوعة منذ العام الماضي. سأقرأ يعني هناك مقدمة للقصيدة. نعم. من لي الليلة كي لا أميل، من لي في ليلة لا تليل، من لي أمام عقارب المشهد غامضا في وضوحه واضحا في غموضه، لئلا أسدل الستار على وجوه أخرى. في ألبوم الوقت تلتصق بجدار قلبي، تواسيني في شراسة الخبر، لأحزم حلمي وأغنياتي وخريطتي. أصعد سلالم الزهور الفج، أصعد سلالم الذهول الفج آنئذ، لعلي أستعيد بعض ما لي هناك، لعلي أوازي هذا الهبوب السيد وأتزن. أظل كما أبغي في مرمى القناصة، أئم بسرب قطاي، أحب القطا كثيرا يعني، أقرأ النثير صحيحا، لا أخذل الموشور في هدناته، وأبقى واقفا قرب اسمي عزيزا ما دامت المدينة الآن على رجل واحدة، على روح واحدة وقلب وكتاب. هي أمه أواهي، ها هي في حشرجة الدم الأخضر دمي، تخرج من بينكم لا تسددوها، والجبل المهيب أواهي، دعوا اسمه يئم غزلان الحكاية في هذا المساء كي يتصدع قليلا من خجل وكرد. أواهي، ها هي في ذهول المرثية الجديدة، هي تأتيكم مشدودة إلى رائحة القميص، هي تعرفه في دمه الكثير من جنازات كثيرة. دعوها تقل ما تريد، تتذكر الحكاية من أولها، حليب طفولته والقماط، أولى كلماته اسم محمد يوقظه في دفتر العائلة عاريا ليرتب كتبه المدرسية ويتعلم حب الوطن. هو الأول في عنقود روحها الواسطة والأخير. دعوها بربكم، أنا أعرف كم تحبه، أنا أعرف حنوها الجبلي كثيرا، أعرف كم دبرت لقميصه ورغيفه وثمن الدفاتر، أعرف كم علمته اسم كردستان في دمه، كيف علقت الخريطة في عنقه. دعوها حتى آخر ذبحة الصوت تخذلها الدموع في عينيها، لا تتلكأ في دمها وهي تحتضن السيرة من البيت الطيني حتى أسفلت ذلك المساء، طريق عمودة يركض إلى تربسبي وديرك ودجلة، إلى دهوك وآمد ومهاباد، إلى عمودة ودربيسية وسريكانية وعفرين وكوباني. دم في كل مكان، دم يعرفه جيدا دمي، دم لا مهرب منه، دم يشير إلى الأسماء جميعا. الشيخ سعيد، قاضي محمد، البرزاني، 12 آذار 2004، 2/11 2007، هولير، شارجرة، جبال قنديل. دم أشم فيه رائحة النبيين ولا مهرب، هو دمكم جميعا ودمي، هو دمك ولداه حين اخترت الرقص. ها هي لا تعد خطاها، لا تسندوها، هي أمه ترطن بالإفادة. دعوها لا تسند الرذاذ في الصوت، وليكن الصدى عارما في دارة الميقات. دعي الحناء في الضفيرة يقل ما يريد، دعي، هي أمه لا تسندوها، تخرج من بينكم، هي ليلة ولا تليل، هي ليلة ولا أميل، كي ألتقط النبأ من مضانه في أذني الأنين. داي أزبرين دارم، ها أنا أقترب أكثر ولا أصل، ها أنا أقترب أكثر ولا أصل. لا أريد للخطوة الأخيرة أن تكون داي أزبرين دارم، حين لا أريد أن أرى
حين لا أريد أن أسمع، لكن أواه لا مفر من رائحة الدم حولي. داي هو دمي على عادته أعرفه، دمي في عروق بني الكثيرين، دمي في عروقكم أهلي والأشجار والنهر اليتيم، دمي في عروق مدينتي، هو دمي وليس غريبا البتة. دم في الشارع الرئيس، دم في الشارع الرئيس، دم قرب حطام الشموع، دم على كرسي السيارة يسير، دم على كرسي السيارة يسيل له ماء الإطفائية والبوط العسكري، دم على الرصيف، دم على بتلات الورد، دم هاتك على الدرج وأسرة المشفى. لا فرق بين شجرة وصدر، بين باب حانوت وعصفور ما دام كرديا. لم يقل الرصاص في تلك الليلة أف، كم كان طيعا يتصادى في 4 جهات. لن يفك الدموع أحد في عجالة الخبر. كان الصوت كرديا ولا أحد يقرأ إلا لغة القرآن. كان القرآن كرديا تلك الليلة، قرآني وهو يدثر محمديه بلا جدوى. وحدي كنت أقول لك ولداه محمد أية قرابين أقدمها. لم يكن الترجمان على عادته قربي، يعين البيان في لهاته المشتعل، وأنا أرى خيمة آذار قليلا. واري الملابس وسكاكر العيد المر، الفرح المذبوح في أعين هؤلاء. ها أنا خطواتي أمامي وليلتي لا تليل. ها هم يصوبون علي على الله سبطانات عاجلة من مركبة الموت. من استفزهم الليلة على شرفة نوروز؟ من استفزهم الليلة على شرفة نوروز؟ من قال لهم أن طائرة بنجمة غريبة حلقت هناك كي تحط على الشارع الرئيس، فيأتوا هكذا غيارى يجربون الفحولة؟ ها أنا أقترب، ليلة ولا تليل، ليلة ولا أميل. من لي الآن؟ وكان الشاعر أبعد مما أرى، يسير بتؤدة يتوكأ على خيوط الروح تسنده من كل الجهات هاتيك البيوت، وهي ترمقه هائما على قصيدته، هائما ذات شمال وذات يمين، ذات جرح وذات أنين، حيث وطن في غرفة العناية المشددة لينتشل القامة على وقع الاستغاثة. ها أنا خطواتي أمامي، الصور أمامي، عويل الأم الثقلى، نوارج الساعة الثقيلة في معبر الزئبق، هواري ماديسا تشكرن، كل شيء على حاله. الخوذة البلهاء ينزل منها عساكر كثيرون، ها هم يخرجون من سبطانات رشاشاتهم الحربية من تحت وفوق، من شمال ويمين، يخرجون. ها هم في الشوارع، ها هم يصوبون على الورد بنادقهم، ها هم يصوبون علي بكل هذا الجنون. ها هم مع الغبار على حبال الغسيل. ها هم العسكر أمي، هي المدينة أمي، مذ نفح في قنديلها الأولون فلا تنطفئ على عادتها. تلك مدينتي وأعرف فيها شميم القامة، أعرفها جيدا وأكثر مني حين تخيرت الاسم قامشلو في عربات الهبوب أن حلت كي تغسلني في 24 ساعة من يومها، تأتيني بالورد الإمامي والقصائد ورسائل اللهفة في عناوين لا تنام. تلك هي قبل الجرح والقبلة، تحدثني عن الذرة والنيازك، خجي والسيامد، الإيزيديين وطوق إيزيد، الجوز والطواويس، أوركيش والحوريين، صلاح الدين تحت عمامته واقفا على نشيد، هنانو البراذي، يوسف العظمة، الدقوري، رائحة بياندور، جدي وصديقه الخزنوي. تتبع بنادقهم وأدعيتهم المدفع الفرنسي كي يرسموا سوريا، تجر عربات المدن إلى الصباحات الأكيدة. دعي الحناء في الضفيرة إذن يدلي بما تيسر من عناقيد الدموع. هو دم محمد أعرفه، أترين؟ هو دمكم، لا يحتاج إلى بوصلة، إنه يعرف طريقه تماما. اتركوا كل شيء على ما هو. الدم الليلة كردي لا ترجمان له، لن يجيد تلاوته إلا. اتركوا العصافير تنسى أجنحتها بعضا مما يتم،
ثمة ما لم أقله لكم، ثمة ما لا أقول. الله الله أستاذ إبراهيم، يعني هذا ما بعرف، هذا النص تحديدا أنا بعتبره من النصوص العظيمة، يعني النصوص جدا جدا عظيمة. هذه هي القراءة الثانية بعد أن قرأتها في مهرجان شعبي في الحي الغربي قرب بيتي أيضا. طبعا يعني أتذكر بعد قراءته أنت والدكتور محمود يعني وصلتما يعني بي وقلتي أن هذا النص يعني استفزك كثيرا، وفي وقت سابق أيضا قلت لي بأن هذا النص يعني أثر فيك. طبعا يعني أنت ذكرتني بالنص فبحثت عنه وأدرجته في ديوان أخير لي طبع في السنة الماضية. شكرا لك يا فين. أستاذ إبراهيم شكرا جدا. ما بعرف كيف بدي أطلع من هذا الجو، بس ورد أكثر من سؤال. بظن يا ريت أصدقائنا بالكنترول إذا في أسئلة ممكن قبل ما أرجع على أسئلتي ممكن نجاوب عليها من أسئلة المشاهدين. في حوار الأستاذ خليل القادر عم بيقول: في حوار مع مثقف بقامة إبراهيم اليوسف أزعم أنه علينا أن نصارحه يعني، وأن نذهب عميقا إلى ذاته لنكتشف من خلالها تلك الخصائص المتشابكة في لغته الحنونة، ونقترب منه ومنها قليلا ونسأله بكل صراحة ليفض لنا الاشتباك الحاصل في تجربته بين ما هو إبداعي وما هو تسجيلي ومعرفي، وأين يركن اليوسف بإيمان بين المسافتين تلك. يعني خليل صراحة يعني صديق عزيز، طبعا منذ عقود يعني بيننا علاقة، وهناك توأم لي يعني أخي في الرضاع خليل طبعا يعرفه خضر، وهو صديقه وتوأمه الروحي، يعني كان يعني قد جسر بيننا، يعني لنا صديق ثالث أنا وخليل، ومنذ بدايات يعني معرفتي بلوحته أحترم هذا الاسم، يعني ومن أوائل الفنانين الذين كانوا قريبين يعني مني جدا. طبعا أنا فعلا شكرا لعالم الفيسبوك الذي جعلني أتعرف على خليل آخر، هو خليل الناقد وخليل الباحث وخليل طبعا هو يسخر، طبعا سخريته أحيانا جارحة، وأحيانا أنا وهو نشتبك كما يعلم. طبعا هو يعلم كيف يعني بروحية الأخ الصغير، يعني أحيانا أقول له يعني أناقشه فيما يكتب هو، ولكن خليل من الناس الذين يعرفونه والذين أنظر بإعجاب لتجربتهم. أشار فعلا إلى نقطة يعني أساسية. أنا شخصيا كتبت نصوصا يمكن تقسيمها إلى حقلين، إلى صنفين. قسم فعلا تسجيلي، يعني إنسان بلدنا، إنسان وطننا، أهلنا الكرد، شعبنا، كردستان بشكل عام، يعني مرت بأحداث ونحن كنا شهود على هذه الأحداث. فيعني كيف لا أكتب عن حلبشة، كيف لا أكتب طبعا عن انتفاضة آذار، كيف لا أكتب عن استشهاد المحمدي. يعني كتبت، وهذه النصوص تسجيلية. بعض هذه النصوص طبعا كانت مؤثرة عندما قرأتها في أربعينيات الشهداء في أماسي تمت. كنت أرتجل بعض القصائد وأنا أبعد أكثر الناس، يعني عندما تكون هناك صدمة وفاة صديقي شيخ معشوق الغزنوي توفي، هناك نص في جيبي كنت كاتبه، لم أجرؤ أن أذهب إلى الميكروفون، رغم أنه أنا علاقتي مع الميكروفون علاقة قديمة. كنت طالب صف سابع في مدينة الحسكة، وطالب صف سابع جاء الشيخ عز الدين الغزنوي إلى الحسكة، والد معشوق، والدي كتب لي نصا، نص وقال اقرأ هذا النص، يعني كان يدربني. قرأت نصا، يعني تجربتي مع الجمهور كلما أكبر أخاف من الجمهور يعني أكثر. ورغم ذلك يعني كنت أقرأ في مناسبات أجد أنه هناك كثيرون يتهربون، يعني كثيرون يتهربون. الآن أجد يعني شعراء كتاب طبعا يقولون عملنا كذا وعملنا كذا. طبعا يعني الساحة مرئية، يعني الذين هناك بعض الناس قدموا أمسيات عندما كان مسموحا لهم بذلك، وهناك بعض الناس قدموا أمسيات في مواجهة هذا آلة النظام. طبعا هناك خلط كبير بحاجة إلى فرز، هذا الفرز الآن هو حقيقة غير موجود. أعود إلى سؤالك أو سؤال الأستاذ خليل. حقيقة النصوص التسجيلية أيضا يعني أنا أرى صح
ان قيمتها الفنيه احيانا تكون قليله. مثل هذا النص وانا اقراه بعين نقديه كنت اصل الى مناطق معينه واعرف ان خليل كان يشير اليها. هذه المناطق كان من الممكن ان الا اوردها عندما اكتب نصا خالصا بعيدا عن العلاقه بالحدث. العلاقه بالحدث تقتل القصيده، العلاقه الفكره تقتل القصيده. الشاعر هائم ياخذ من كل ناحيه مثل النحله، ياخذ من الورود كلها وياتي العصاره. التسجيلي ياتي يصفف خلاصات الزهور. ممكن احيانا يتخلص المرء من تسجيليته. بالنسبه لي احب ان اقول هناك نصوص انا كتبتها في بعض المجموعات الشعريه، كان مثلا مجموعه الرسيس التي قد يعتبرها بعض الاصدقاء مثلا هي بعيده عن التسجيليه، وبعيده ايضا فيها بعض التسجيليه، ولكن فيها بعض النصوص التي كانت يعني مرتبطه بالحدث. عويل رسول المالك التي يراها بعض الناس انه تجاوزت، يعني فيها تجاوزت نفسي، ولكن ايضا فيها نصوص عن حلبجه واحداث اخرى. اطلس العزله التي صدرت، وطبعا مجموعات كثيره كتب كثيره صدرت لي ولم يعني تصلني بسبب كورونا والشحن والبريد والى اخره. اطلس العزله هذا الكتاب الذي يعني وصلني من اسابيع، يعني وصلني هذا الكتاب طبعا من اصدارات العام الماضي عن كورونا. يعني هذا الكتاب ايضا الحدث فيه موجود، ولكن يجب ان نوثق. يومياتي في البيت، يوميات عائلتي، يوميه الاسره، يعني هي كلها تسجيليه. طبعا القصيده التي يريدها خليل والتي تبدو في لوحته، طبعا القصيده المترفعه فعلا التي تخلص لفنيتها انا معها، ولكن احيانا يعني من ينذر نفسه فرضا لقضيه. الفنان يتخلص منها، الفنان الرسام يستطيع ان يتخلص من هذه التسجيليه، وان كان هناك بعض الفنانين كانت بعض تسجيليين، ان كان بعض الفنانين تسجيليين نعم، ولكن الشاعر التسجيلي احيانا يقع في مطبات كثيره. انا وقعت في تلك المطبات، في امسيات، في مهرجانات، قرات قصائد مباشره للجمهور. جمهور كان يريد، يعني الجمهور لا تصله القصائد الغامضه، القصائد التي تعتمد فيها على الرمز. فكنت احيانا اكتب قصائد واضحه للتواصل مع الجمهور، تلعب دور تحريضي. يعني بعض المتابعين الان موجودون، بعض المتابعين موجودون الان يعرفون، يعني كنا في مكان نقرا قصائد والمكان كان مداهما، يعني كنت اقرا قصيده، طبعا ارتجل احيانا مقاطع معينه، هذه المقاطع هي تحريضيه ضد آلة الظلم، ضد آلة الاستبداد. ولكن القصيدة الفنية تحتاج إلى مزاج خاص، إلى جو خاص، يعني ماذا نفعل؟ نحن هذا الجيل الذي بدأنا. أنا كتبت في منتصف السبعينيات من القرن الماضي، وتجربة الشعرية تصنف مع الثمانينياتيين، ولكن جيلنا، جيل الثمانينات هو جيل النكبات، يعني أحداث كثيرة وجدناها، من بوط العسكر وحتى الحرب القائمة في بلادنا. الأوفياء الذين كانوا أوفياء مع ذواتهم، مع أهلهم، مع كرامتهم. عفوا، مرحلة الثمانينات أستاذ إبراهيم، هل هذا جعل من كثير من الشعراء والأدباء والفنانين شعراء قضية؟ هل هذا السبب؟ على فكرة، يعني هذا السؤال الذي طرحه الأستاذ خليل حول الإخلاص الفنية لتقنية النص، للتعالي عن التسجيلية، أو بالأحرى التعامل مع التسجيلية بطريقة أخرى. خليل مع التعامل مع التسجيلية بطريقة أخرى، أخذ بعض الرموز دون أن أغرق فيها. أنا في بعض القصائد كما قد يرى بعض نقادي أنا أغرق في التسجيلية، أغرق، يعني لا أستطيع التخلص منها. في جيلنا أيضا الثمانيناتيين هناك شعراء كثر، طبعا بسبب آلة السلطة كانوا يلجؤون إلى الرمز، كانوا يتخلصون مما هو تسجيلي، يعني كانوا يكتبون قصيدة، يعني كانوا يرسمون الواقع، يتناولون الواقع بلغة غير واقعية. يعني هذا النداء الذي ننادي به أو الذي أشير إليه في هذه الندوة ونشير إليه الآن، طبعا آنذاك في الثمانينات أيضا كانوا، وهؤلاء أيضا كانوا أصحاب قضية وأصحاب هم. يعني كثيرون كتبوا قصيدة الرؤية أو قصيدة الرؤى كانوا يكتبونها، وهناك هم ينطلقون من هذا الهم. ألا ترى أستاذ إبراهيم اليوسف، ألا ترى بأن الفنان صاحب القضية يبتعد عن الشعر؟ مو يبتعد عن الشعر، مو بهذا المعنى تحديدا، ولكن التمسك بقضية أو الكتابة لقضية يجعل الكاتب أو الأديب
محبوس في قفص، يعني مجبر او مبرمج، او فكيف بتشوف هالنقطة هي؟ يعني ترى نعم صديقتي، وصلني يعني السؤال، أعرف ماذا تقولين. أتذكر يعني أصدقاء كثيرون يعني من الذين كانوا يسبقونني أو الذين أعترف بحضورهم الإبداعي والثقافي والنقدي منذ بداية 2000 على الأقل، منذ أن دخلنا يعني وضعنا أرجلنا في عتبة الألفية الثالثة، كانوا يقولون لي الآن تفرغ لكتاباتك. أيضا يعني فعلا أنا تركت التعليم لأسباب كثيرة، ومن بين هذه الأسباب كان هناك دافع أن أتفرغ للكتابة، ولكن وجدت يعني أن المتاعب وأن المعاناة، أن الظلم الذي واقع على شعبي، على كاهل شعبي، يجب ألا أدير له الظهر، يجب أن أكتب. يعني كثيرون يعني أنا صحيح أنا خسرت ربما إبداعيا الكثير، ولكنني أرضيت ضميري لأنه لم يمر حدث معين إلا وتناولته، إلا وأن كان لي موقف في ذلك. كان ذلك على حساب النص الذي أكتبه، كان على حساب النص، ولكنني أرضيت نفسي. يعني الآن يعني هذه النقطة دائما أنا أحب أن أثيرها. نحن بانتظار ذلك الناقد الذي يفرز. طبعا الكثيرون الآن أي شخص من بلدنا نأتي به ويقول كان لي موقف من النظام. البعثيون، السلطات، مدراء الدوائر العامون، المدراء العامون للدوائر، الوزراء، أي شخص، نائب رئيس جمهورية، رئيس جمهورية اليوم واحد، الجميع يقول كنا أصحاب موقف من النظام. وهم كانوا آلة النظام. إذا يعني هناك تمييع لدور هؤلاء الذين لعبوا دورا إيجابيا، يعني خاصة الأدباء الذين جازفوا، الذين غامروا، الذين أداروا الظهر لإبداعهم، وطبعا دافعوا عن شعبهم، طبعا دافعوا عن شعبهم وعن قضيتهم وعن إنسانهم وعن الإنسانية جمعاء. يعني أنا أحب، يعني هنا مسألة أحب أن أقولها: لو أن السياسي أدى دوره، لو أن الصحافي أدى دوره، لو أن المؤسسات الموجودة كانت قد أدت دورها، كان يمكن لواحد مثلي يكتب الشعر، ينتظر 3 أشهر، 4 أشهر، 5 أشهر، يكتب عن الحدث بشكل ناضج، وفي إطار رواية أو في إطار قصة قصيرة أو في إطار يعني قصيدة ناضجة. ولكن كنا نرهن نفسنا لما هو يومي. الرهان اليومي هو محرقة، وكنت أعرف ذلك. أعرف أنها محرقة للأديب. نعم، أنا غامرت بالكثير من الأعمال، مشاريع، خطط، كتب، مخطوطات لي. يعني طبعا هناك مأساة كبيرة تعرضت لها، تركت العديد من مخطوطاتي في مكان وتم تضييعها أو ضياع هذه من قبل أسرة كانت مؤتمنة على الأرشيفي في الإمارات للأسف الشديد. يعني نعم. فالكاتب الحقيقي أختي العزيزة هو الذي الآن إما الكاتب يصمت، أنا أقبل أن يكون الكاتب صامتا إزاء ما يجري، لا يستطيع الكتابة. أنا لو كنت الآن في إدلب مثلا، ربما لم أكن أرفع صوتي أمام العصابات الموجودة هناك. ربما أحافظ على حياتي، لأني قد أقول كلمة في اليوم الثاني أقتل، وهذه حقيقة. ولكن على الكاتب ألا يكون أداة بيد العسكر. كثيرون من أدباء كنا نراهن عليهم، طبعا أو كانوا يقدمون أنفسهم أنهم في الخط الأول، ولكنهم باعوا أصواتهم، باعوا ضمائرهم مقابل ما هو يومي. نعم. طبعا ولا أحد يطلب منهم. يعني أنا أتذكر، وهنا رسالة وصلها لبعض الناس، في مرحلة ما بعد 2012-13، بعض الكتاب، حتى كتاب الكرد، كان يريد أن يكتب، يعني أن يتحول من موقع إلى موقع آخر، يثير الهجوم، يشن حملة على إبراهيم مثلا أو على أمثالي، من أجل أن يكون مقبولا لدى طرف معين. هؤلاء طبعا أنا أعتبرهم كتابا مرتزقة، لم يطلب أحد منهم ذلك. الآن يعني هدأت أوضاع بعض يعني هؤلاء، واستقروا وحصلوا على ما يحلمون، وتخلوا عن تلك الزئبقية التي كانوا يمارسونها. بالمحصلة أستاذ إبراهيم، لا يصح إلا الصحيح، ولا يعني لا يبقى سوى الحقيقي، يعني صاحب الرسالة هو اللي بيضل. يعني هذا الشيء معروف، مهما كانت الخلافات، مهما كان التشويش، مهما كان بالتالي الشيء الحقيقي
هو من يبقى. أستاذ إبراهيم، كلنا يعاني من الرقابة الاجتماعية أو الرقابة الذاتية. كيف بيتعامل إبراهيم اليوسف مع هالرقابة؟ طبعا أنت تحدثتي عن نوعين من الرقابة، الذاتية والاجتماعية. نعم. والرقابة الاجتماعية. نعم، لكن يعني كانت هناك رقابة، يعني كلمة الرقابة عندما أسمعها استفز. أنا أتذكر رقابة السلطة، دائما كان لدي نزوع منذ طفولتي، وكان أفراد أسرتي يعني أو الكبار الذين كانوا في البيت، الأب والأم، يتحدثون أنه أنا كنت متمرد منذ مرحلة الحبو، مرحلة ما بعد الرضاع، على الرقابة. كنت متمردا، وهكذا أجد نفسي. الرقابات لم أحترمها يوما ما، قد أكون خاضعا لها مكرها في لحظة ما، لا أستطيع أن أفعل شيئا، ولكني ضمنا وأن أتيحت لي الفرصة كنت يعني أنقض على تلك الرقابة بإبداء موقف وأكتب عنها أو أمط لها لساني مع أني أشعر بأنك أكثر الناس قربا لهالرقابة أو أكثر الناس وفاء لها. طبعا أنا عم بحكي هون عن الرقابة الاجتماعية. الرقابة الذاتية هي شيء بيخصك أنت، بس الرقابة الاجتماعية هي المعتقدات والطريقة اللي بنعيش فيها كشعب. فأنا تخيلت أنه أنت جدا قريب من هالرقابة. أنا أتحدث عن رقابة السلطة، السلطة. أما الرقابة الاجتماعية أيضا أقسمها إلى نوعين. هناك قيم أصيلة في مجتمعنا أنا لا أتجرأ وأحاط، قيم أصيلة وإيجابية أنا مع، يعني عندما يقف أحد في وجه هذه القيم، طبعا أنا لست معه وأبدي موقفي، ولكن هناك قيم عابرة اجتماعية. هذه القيم العابرة أيضا طبعا أبدي موقفي. كنت طالب صف 10، كتبت مقال عن الاختلاط بين الشباب. طالب 10 يكتب مقالا، شخص فيما بعد يعني ظهر اسمه، طبعا كان له موقف ايديولوجي يعني متزمت، موقف عقائدي متزمت يعني من موقع ديني يعني. فهذا الشخص، والدي في الجامع في الحي الغربي في القامشلي، يقول لوالدي حامل الجريدة في جيبه ويقول انظر ماذا كتب ولدك. أنا طالب 10 كاتب مقال عن الاختلاط فجاءني أبي وهو يعني غاضب مني، كيف أنت، نحن عائلة كذا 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 وأنت تكتب في الاختلاط. يعني منذ طفولتي، منذ بداية وعي، كنت مع ما هو إيجابي، أقف ضد ما هو خاطئ في هذه الرقابة. ذاتيا أنت أيضا سألتي إنه مسألة الرقابة لدي طبعا، سأغرق في الغرور قليلا، يعني لدي ضوابطي الداخلية، لدي رقابة الصارمة علي أنا. نعم. هذه الرقابة لم أشكلها يعني الآخرون، إنما أشكلها أنا. يعني أعرف ماذا أتصرف، ماذا يعني عما أبتعد، عما أقترب. يعني هذه الأمور أنا أضعها لنفسي. طبعا كل إنسان يجب أن تكون لديه ملكة نقدية، وهذه الملكة النقدية طبعا تشكل، يعني ترسم له قوانينه ونظمه الداخلية وعلمه الداخلي وبوصلته الداخلية. لدي مثل هذه البوصلة شخصيا، وأعتمد هذه البوصلة. نعم. ورد سؤال من الأستاذ بلال، لو سمحتوا ترجعوا لنا إياه. كنت ورد على الشاشة وراح، ما بعرف إذا في مجال ترجعوه. الأستاذ بلال. طيب أستاذ إبراهيم، طبيعة التربية والاغتراب عرضتنا جميعا للوقوع في فخ الازدواجية ما بين الواقع والكتابة. في أي نقطة تحديدا ينعطف إبراهيم اليوسف أو يدير ظهره للواقع ويلجأ للكتابة والعكس؟ أنا يعني عندما يكون الواقع مريرا أكتب. يعني الكتابة ليست هروبا، الكتابة هي مواجهة. يعني أنظر للكتابة على أنها مواجهة. الكتابة التي تكون مملاة علي من واقع أنا غير راضي عنه، أنا أنفر وأبتعد عن مثل تلك الكتابة. كتابتي تتصدى للواقع المرير، وتحاول العمل من أجل صناعة غد، صناعة واقع محلوم به من قبلي ومن قبل أمثالي الذين يحلمون بالخير وبالفرح وبالسعادة للعالم أجمع، ومن ثم لشعبنا ولبلدنا ولإنساننا ولجيراننا ولمن نعيش معهم. يعني هذا ما أعتمده أنا في حياتي الشخصية. نعم.
الدكتور بلال عم يسأل كيف تجمع بين العلمانية والتصوف الأدبي؟ طبعا تحية للأخ الدكتور بلال. طبعا التصوف، طبعا العلمانية، طبعا يعني هاتان، طبعا هذا السؤال طبعا رغم انه عدم يعني معرفة الدكتور اللي واقعي او ربما يعني استشف ذلك بخلال حديثي. انا تربيت يعني اقولها للدكتور في اسره متدينه، الاب عالم، الجد عالم، وهكذا يعني. والتصوف طبعا كان شيئا ذاتيا يعني. انا اختياري في ثقافتي يعني عندما كنت علمانيا يعني انا بقيت في الحزب الشيوعي فتره طويله يعني. بقيت في هذا الحزب، وطبعا احترم رفاقي الذين عملت معهم الذين كانوا يناضلون، وليس هؤلاء الذين كانوا يعني يعملون من اجل مصالحهم. ايضا كنت اميز بين هؤلاء يعني عندما كنت يعني علمانيا. ايضا يعني عندما كنت طبعا الان انا ايضا علماني يعني. فانا اخذ يعني هناك امور في الماركسيه مثلا لم اكن اعجب بها يعني لم اكن مقتنعا بها، كنت اشير يعني اليها. هناك امور ايجابيه في التصوف عندما تستدعي الالتزام بها من قبلي ككاتب، ايضا كنت اشير اليه يعني. كنت يعني انا شكلت منظومه من القناعات. انا كنت ايضا اعود، كنت عضوا في الحزب الشيوعي السوري، ورفاقي كانوا يقولون هذا شخص قومي بيننا يعني. بعضهم طبعا هؤلاء المتزمتون يعني. طبعا انا ارى ان العلماني الصحيح او الاممي الصحيح هو الذي يكون قوميا يعني. انا جمعت بين متناقضات كثيره، هذه المتناقضات كنت يعني اخذ ما هو صحيح من كل مكان يعني. ليس كل ما هو في هذا الفكر هو يجب ان يرمى الى سله القمامه، وليس الاخر يجب يعني ما هو موجود في الفكر الاخر يجب ان يكون مقدسا يعني. ليس هناك مقدس ومدنس يعني. طبعا هناك يعني بعيدا عن الخط الفاصل بين المقدس والمدنس المعروف، ولكن عندما تكون هناك قناعات وعندما تكون هناك منظومه رؤى، احيانا اختار ما هو جميل موجود ان كان موجودا، ولانني اشكل قناعاتي من داخلي ولا استورد هذه القناعات من العلمانيه وحدها ولا من التصوف وحده. نعم. انا من اشكل منظومه قناعاتي. نعم، العولمه استاذ ابراهيم، العولمه حولت الانسان لكائن اقتصادي من خلال محاربه الذاكره تبعه ومحو الهويه التي نحاول نحن كبشر الحفاظ عليها من خلال القيم الجماليه والاخلاقيه المرتبطه طبعا بالتاريخ. انت كاحد مؤسسي الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في سوريا، ماذا تستطيع هذه الرابطة أن تفعل لتعزيز هذه الهوية والحد من الضياع الذي نتعرض له ككرد وبين قوسين كبشر؟ جميل. شكرا أخت بين على هذا السؤال. طبعا المقدمة طبعا هي تتحدث عن العولمة. أنا كنت أحد الذين يعني توقفوا عن العولمة طويلا، والحوارات التي أجرت معي في عام 2000 وما بعد حتى 2005 6 7 عندما كان الحديث عن العولمة في أوجها، ذكرت يعني ذكرت موقفي وقومت العولمة والأخطار التي ممكن أن تشكلها. أيضا توقفت عندها، وحتى المعلوماتية وتأثير المعلوماتية وليس العولمة، تأثيرها على الذاكرة، تأثير. وهذا ما نلمسه نحن أيضا يعني. من يومين دكتور جامعي من اسطنبول محمد إبراهيم اتصل معي قال أنا قرأت لك مجموعة واتسابية يعني مثقفون موجودون فيها، أنت كتبتها وبعد قليل يعني قمت بحذفها. أنا قرأتها ونسيت ماذا كانت. تصوري قرأ المنشور الذي أنا كتبته. طبعا أنا بعد فترة يعني كنت أرسلته خطأ لهذا الجروب الواتسابي وحذفته، وقمت شرحت له قلت كذا يعني ما ينشر في عالم الديجيتال يعني ننساه يعني. المعلوماتيه تسهم كثيرا في ايذاء الذاكره، وهذه نقطه جميله يعني حضرتك اشرت اليها في السؤال. نعود الى الاتحاد العام للكتاب. الاتحاد العام للكتاب طبعا كان اسمه رابطه الكتاب. هذه الرابطه اراها اسره متكاتفه
متفقون، بيننا آراء. يعني أنا لي رأي أحيانا يختلف عن رأي الدكتور محمود، عن رأي طبعا الصديق عبد الباقي حسيني، عن رأي أختنا بونيا جغرخوين، عن رأي الأستاذ خورشيد أو الأستاذ جميل أو حفيظ أو نارين، يعني الذين يعملون الآن، وأصدقاء سابقين أيضا دائما أذكر أسمائهم، يعني الذين نعمل معا دائما. يعني آراءنا قد تكون لنا آراء ولكننا متفقون على خطوط. محمود عباس، انا قلت لك دكتور محمود. نعم. لا محمود، دكتور محمود معلمنا، انا خاطبه دائما المعلم يعني. لا ممكن والله انا حتى ما تقول لي ابين ما قلتي لي محمود، ليش ما ذكرتيني؟ لا صح، وانا اول ما بدات الحوار قلت لك الدكتور محمود وصى انه تكون اسئلتك خفيفه مو محرجه، قلتي لي ايه والله يومين عم يوصي فيني ما احرجك. نعم تفضل. فمعلش. طبعا دكتور محمود استاذنا يعني حقيقه مفكر الاتحاد يعني نفتخر به. فهذه الاسره المتحابه، هذه الاسره المتكاتفه، لدينا رؤيه. طبعا نقول راينا ونعرف ان الراي الصحيح احيانا صاعق، يزعج، يستفز. يعني اصدقاء احيانا هناك عقود من الزمن بيننا اختلفنا معهم لاننا نبدي موقفنا بكل صدق وبكل شجاعه. من يبدي موقفه بصدق وشجاعه يخسر. نحن نخسر احيانا، نحن نخسر، ولكننا متماسكون، اسره. الناس الكتاب المثقفون لهم ثقه كبرى بنا. نحن نعمل على نشر الوعي، نشر حب الثقافه، نشر حب الادب، نشر حب الابداع، غرس وزراعه الجمال، روح الجمال يعني في مجتمعنا وفي من حولنا. نعم. نعمل على ذلك، وهذا بحد ذاته يقف في وجه يعني اعاصير وعواصف المحو التي قد تسببها احدى ادوات العولمه، وهي المعلوماتيه مثلا الفائضه، التي يمكن ان نستفيد منها فائده عظمى، والان نحن نستفيد منها. وفي جانب اخر يجب ان نكون محترزين ايضا، يعني يجب ان نكون. فنحن ننشر قيم الجمال، نقف في وجه الظالم، نقف في وجه المستبد، نقول لهم لا. هناك سر اقوله، هناك مؤسسه ما انا اكثر الناس انقدها. من عمق تلك المؤسسه وصلني صوت صحفي او صحفيه من الصحفي الخط الاول، وفي مساله الرغيف الخبز. نعم. هذا الصوت قال لي باسمي، طبعا هناك علاقه بيننا، علاقه قويه، يعني صداقه قويه سابقه. شد على يدك، على يدك، نحن موجودون في هذه المؤسسه، نحن مطالبون ان نكون مطالبون بألا نسمع، أن نكون يعني لا نسمع لأصوات الآخرين ولا نرى ولا كذا. نعم. أرجو منك أن تشدد على الجوانب الفلانية والفلانية. نحن ومثلي الكثيرون نعول على أمثالكم. نعم. يعني نعم، كاتحاد حر، كقناة، نحن من خلال بيف، من خلال قناة الكلمة، يعني بظن إنه هذا الشيء هو الشيء المميز، يعني إنه نحن بنقدم حالنا كمثقفين لهم علاقة بالأدب فقط، بين قوسين، كأحرار غير تابعين لأي جهة أو أي شخص. نعم تفضل. على فكرة يعني القاصي والداني يعرف أخت أبين أنه نحن مؤسسة مستقلة. نعم. نرفع صوتنا عاليا امام الجميع وفي وجه الجميع. ما بتخاف استاذ ابراهيم بيوم من الايام انه نصير نحن كمان مثل هالقنوات الثانيه؟ كون الصحافه والميديا هي قوه كثير كبيره، مثل ما الكل بيعرف. لاي درجه قنوات تلفزيونيه الكرديه خلينا نقول شفافه ومسؤوله عن ما تضعه على الشاشه، ونحن كقناة كيف فينا ما نخسر هالشفافية هي وهالمصداقية؟ هذا الصوت الإعلامي الذي حدثتك عنه قبل قليل قال لي أنه نحن مؤسسة أسطول نحن، ووالله أنا من المتابعين أو المتابعات لا أحدد لكم طبعا حرصا على ذلك الصوت. نعم. أنتم أصدق ممن هم موجودون كذا كذا كذا، يعني أناس في موقع الخصومة، موقع الخصوم يقولون لنا أنتم صوت صادق. فعلا نحن صوت صادق، ونحن متفقون في هذه المؤسسة
نعم. يعني طبعا هذه القناة الديجيتال هي أحد منابرنا. نحن متفقون عندما عندما ننزلق لدينا مقدرة اليوم نقول أنه كفى لهذه القناة، نحن قدمنا ما علينا، نحن ما قدمنا ما علينا، يعني لن ننزلق، يعني لن ننزلق أبدا ولا نقبل أن ننزلق. لدينا قواسمنا المشتركة، هذه القواسم المشتركة خلال السنوات العشر الكثيرون سقطوا، الذين مدوا أيديهم للتمويل هنا وهناك جميعهم سقطوا. نحن صوتنا عالي، أعلى الأصوات كردستانيا، أي قامة عالية عندما نقف أمامها نقول نحن الاتحاد العام للكتاب، وهم مكرهون أن يسمعونا. منذ أيام جاءنا عرض من كذا كذا، اعملوا كذا اعملوا كذا. طبعا نحن مستحيل أن نتهاوى، نحن لن نبيع أصواتنا كما باع كثيرون في زمن الحرب أصواتهم. وطبعا شكرا طبعا رغم أنه أنا من الناس لي 4 أعمال كتب عن كورونا، وكتبت الكثير من المقالات عن كورونا، وعانيت، ورغم ذلك أختي العزيزة يعني من محاسن، طبعا أشار إلى هذه النقطة المرحوم سعيد قباري، قال هناك لها إيجابيات. من محاسن كورونا أننا بدأنا يعني عدنا إلى الديجيتال، يعني عدنا إلى الديجيتال وعززنا يعني حضورنا في الديجيتال، وصار صوتنا أيضا يصل إلى أهلنا على مستوى محدد. والمستقبل لأمثال هذا الصوت النظيف الاتحاد الذي أنت عضوة فيه، والذي أنت صوت، وأنت كنت أحد الأصوات الأولى التي ظهرت ولها حضورها، وسيسجل لنا دورنا. كثيرة هي المنابر التي تهاوت، المنابر التي وراءها ايديولوجيات مؤقته، هذه طبعا ايديولوجيات حزبيه مؤقته، ولا اقول ايديولوجيات كبرى. يعني هذه القنوات، هذه المنابر لا ارى لها مستقبلا ولا مصداقيه. للاسف استاذ ابراهيم الوقت يداهمنا. راح اسالك عن بكير، والله بكير بعرف بكير، بس ملزمين بوقت معين. لا بمزح على المشاهدين كمان. طبعا عم ورد كثير من الاسئله، يا ريت بالكنترول يرجعوا يعيدوا لنا اياهم، لانه الحوار عم ياخذنا، بس كمان بنفس الوقت حابه اني جاوب على اسئله المشاهدين. هل الاستاذ ابراهيم يوسف يكتب ادبا كرديا ام ادبا عربيا؟ على كل الأخ السائل طبعا كان عليه أن يعرف الأدب هو روحه. القارئ الآخر يصنف أدبي على أنه أدب كردي مكتوب باللغة العربية. آداب الشعوب، كثير من شعوب العالم آدابها مكتوبة، آداب بعض أبنائها يكتبون بلغات أخرى. يعني ما أكتبه طبعا أنا إنساني بالدرجة الأولى، وأنا كردي بالدرجة الثانية. إذا كانت هناك يعني قومية ما، فأنا أعتز بقوميتي. وكل ما كتبته منذ عملي الأول وحتى الآن من أجل قضيتي، تمت مواجهتي من قبل آلة النظام من أجل كتابي الأول. يعني تم إبعادي عن مدرسة ثانوية، مدرسة عربستان، وأخذوني إلى مدرسة وئام، ومن ثم بدأت رحلة العقوبات ونقلوني إلى وزارة الزراعة 10 سنوات، وإلى محو الأمية كذا سنة، وإلى منطقة قبور البيت تربسبي كذا سنة، كلها من أجل قضيتي. كنت أكتب باللغة العربية وأعاقب، وهناك من يكتب باللغة الكردية ويصفق له. طبعا أحترم خياراته طبعا، ولكن لغتي كانت مؤثرة، وأدبي كان معروفا، وهوية أدبي كانت معروفة. وأتذكر مرة عنصر أمن، طبعا أحد الشيوعيين الموجودين في الإدارة المحلية، بعد أن تمت عقوبتي من قبل وزارة التربية ومديرية التربية بناء على تقارير أمنية، فكان قد قال الأستاذ حسن قاسم، يعرف هذا الشيء، هو الآن في مدينة تولير، يعني هو أيضا كان شاهدا، وأصدقاء آخرون يعني كانوا يعني يعرفون ذلك. كان يقال لرفاق الشيوعيين هذا قومي مدسوس بينكم، قومي كردي مدسوس بين الشيوعيين. طبعا كان صوتي من أجل شعبي منذ مجموعتي الأولى، يعني القراء يعرفون ماذا كنت أكتب منذ قصيدتي الأولى. القراء يعرفون ماذا أكتب. هناك من يكتب بلغته الأم وهو بعيد عن قضيته. اللغة وحدها لا تكفي، اللغة أداة.
نعم عفوا الأسئلة كثيرة جدا، فلو سمحت الإجابة سكتيني دائما، أنا كثير بحكي، لما أرتاح أحكي كثير. نعم عفوا لا أكيد مو هيك القصد يعني، بس لأنه عن جد كم هائل من الأسئلة وأنا ماني حابة يعني ماني حابة إنه ما أقراهم. عم سؤال من نصر عم بيقول العديد من الكتاب الكرد وأنت واحد منهم يمارسون الكتابة باللغة العربية وليس الكردية، هل تشعرون باغتراب عن لغة الأم الكردية أم ماذا؟ طبعا أنا حلمي إنه أكتب بلغتي الكردية الأم. هناك قصائد لي مغناة باللغة الكردية، المرحوم كانيوار غنى لي هي كانيوار. طيب ليش ما بتكتب باللغة الكردية أستاذ إبراهيم؟ طبعا أنا من الناس الذين تناولوا نقديا وفي مقالات ولي مخطوط حول هذا الشيء، إنه لماذا أنا كتبت بلغة أخرى. طبعا مبررات ذلك إنجاز بجملة أستاذ إبراهيم، ليش؟ لماذا؟ طبعا جيد. أنا لغتي الكردية لغتي أنا، القصور في بلند الحيدري. أتذكر بالسبعينات أنا سمعته في إذاعة كبرى، صوت العرب أو عفوا مونتي كارلو كانت، أو إذاعة كبرى، سمعته أنا والأستاذ عبد اللطيف سومري، عبد اللطيف عبد الله الآن طبعا هو خارج سوريا. سمعناه وهو طبعا يقول بلند الحيدري، يقول ما يلي: انه لغتي اقل من مشاعري، من احاسيسي. انا لا اقول ذلك، اقول انا اقل يعني من ان امتلك اللغه. يعني انا درست، صحيح انا ولدت بيئه كرديه، عرفت الادب الكردي اكثر من غيري، ولكن تلقيت من المناهل والمرابر الثقافيه المكتوبه باللغه العربيه اكثر، واللغه استخدمتها كاداه يعني. نعم مثل كاي كاتب كردي. ايضا النشر يعني النشر كان متاحا باللغه العربيه، باللغه الكرديه غير متاح. في 12 اذار اختي الكريمه، في 12 اذار هؤلاء الذين كانوا يكتبون باللغه الكرديه، حتى المتحمسون منهم من اجل قضيتهم، لو انهم كتبوا باللغه الكرديه لا احد يقراهم. نحن كتبنا باللغه العربيه واصواتنا وصلت. استاذ حواس عم يسال: كيف يوافق ابراهيم اليوسف بين الاجناس الادبيه شعر وقصه ومقال وروايه؟ جميل. يوفق يعني ولا يوفق؟ نعم يوفق. نعم. طبعا هي احد عيوبي بصراحه. أنا شخص موزع. في لي صديق اسمه مصطفى شاكر، وأهديته قصيدة في إحدى مجموعات عوير رسول الممالك، قلت له إنه أنا شخص موزع، يعني فعلا موزع بين السياسة وبين المجتمع، وأحب الناس كثيرا، وأحيانا ألعب ورق كنت مع أصدقائي حتى الساعة 3 بالليل. طبعا هي أيام الصبا والهواء. وأجي على البيت أقرأ وأكتب يعني، وطبعا وذلك على حساب بيتي وعلى حساب زوجتي، وكويس ما طردوني يعني للان يعني. وايضا موزع بمساله يعني احيانا انت هناك مساله ما تعرفينها طبعا، الحق علي انا لم ارسل لك السيره، والحوار جاء عفويا كما طلبته انت، وفعلا انا مرتاح جدا للحوار، هو حوار مهم في سلسله الحوارات المهمه معي. انا اشتغلت بالمسرح تمثيلا، اشتغلت اخراجا، اشتغلت تاليفا، اشتغلت بالمسرح. سأمزح معك. ساراماغو كتب عن العمى، عن الطبيب الأعمى في 95. أنا بال 78 كتبت عن الطبيب الأعمى، الطبيب الأمي يعني، الطبيب الأمي يعني طبعا لا أعتقد، أنا لا أقارن نفسي به، عمله عمل رهيب يعني، عمل كبير. طبعا كنت رح أسألك طبعا من ضمن الأسئلة اللي كنت حابة أسألك إياهم. طبعا الأسئلة لسه كثيرة أستاذ إبراهيم، في يمكن لسه تقريبا 15 سؤال ما سألتهم. كنت محضرة كم كثير كبير من الأسئلة، لأنه بجد كنت حابة أعرف كل شيء عنك يعني. حابة كنت الجمهور أو الناس المشاهدين يعرفوا إبراهيم اليوسف الإنسان، كيف هالكائن هذا في يعني يوفق بين كل هالقصص اللي عم يعملها خلال اليوم. أحد الأسئلة اللي كنت حابة أسألك إياه إنه شو آخر كتاب قريته؟ آخر كتاب قريت طبعا وعم بقرأ للمرة الثالثة يعني، العمى لساراماغو. نعم. طبعا نعم قريته طبعا، وقرأت طبعا هناك روايات كثيرة لأصدقاء أعزاء يعني، قرأتها للدكتور أديب، قرأت له عمل الدكتور علاء جنقو، قرأت له عمل بالأيام الأخيرة يعني في الأسبوع الأخير. طبعا يكاد لا يمر أسبوع إلا أقرأ كتابين يعني، خاصة في عالم الرواية وعالم. لو أنت كنت كاتب العمى مو ساراماغو، لو فلنفترض بتذكر انا كمان قريت على هاي الروايه، بتذكر بالنهايه بطله الروايه يعني الطبيبه، نعم، بتبلش تشوف
برا الخارج، بتطلع الشمس فبتبلش الناس تشوف، ترجع من يعني يخلص، يبلش هذا الوباء ينتهي. وللاسف هي اللي بتعمى. برأيك ليش هيك انهى الرواية ساراماغو؟ شو كان حابب يقول؟ شو على يعني طبعا انا سيره ساراماغو انا اعرفها تماما، يعني طبعا هو لما توفي انا كتبت في جريده الخليج مقال عنه، زاويه مقال، انا بحثت يعني عن المقال منذ ايام، طبعا بالصدفه ابحث عن هذا المقال. وطبعا انا قرات ساراماغو بالفتره الاخيره من اجل يعني عمل لي عن الوباء، عن جائحه كورونا، فاحببت انه كيف تم تناول الجائحه من قبل بعض كبار الكتاب، وهو احد هؤلاء واخر من قراته، يعني طبعا ما قراته واعرف سيرته تماما، اعرف سيرته تماما لاني كتبت عنها بالتفصيل، يعني في مقال مطول يعني في جريده الزاويه ايضا كتبت عنها. طبعا بالنسبه لساراماغو هذا العمل الرهيب، يعني هو طبعا كتب في 22 من عمره، في 47 وتوقف 20 سنه بعد عمله الاول، كتب عمل اخر المسيح، عفوا الانجيل كما عرفه المسيح، هكذا ب 47 اعتقد كتب. فيما بعد طبعا ب 95، طبعا 93 كان له عمل، 95 اصدر هذا عمله. انا برايي هذا العمل هو عباره عن لعبه، يعني لعبه هندسيه، يعني شلون سائق يمشي تتوقف، يوقف سيارته لانه يحس بالوباء بالجائحه بديل كورونا يعني الان. والعمل الذي ينتشر في المدينه التي لا نعرف اسمها ولا نعرف اسماء الاشخاص. طبعا ومن ثم ينتقل هذا الوباء، وباء العمى، الى الجميع. تظل هذه الطبيبه، عفوا زوجة الطبيب التي تحدثت وتفضلت بالحديث عنها، تبقى هي المبصره الوحيده. في النهايه هي يعني الكل تعاد اليه بحاسه البصر، هي الوحيده التي تبدا بالعمى. هي عباره عن لعبه، هي عباره عن سؤال. طبعا الروايه هي مليئه بالشفرات، بالرموز الفلسفيه. طبعا انا كنت قراتها يعني في الامارات ربما للمره الاولى، قراتها في نيسان الماضي وانا احاول ان اتناول الجائحه، قراتها منذ فتره قصيره من اجل يعني توظيفها في عمل لي. احسست بهذا التحول. طبعا ربما هي لحظه يأس من قبل ساراماغو بان الشخص الذي كان يقود مجتمعا بكامله، كان المبصر الوحيد، يعمى، والمجتمع الذي اصيب بالعمى طبعا هي ايضا لها اخطاؤها تلك الطبيبه، كما اذا كنت تتذكرين، اذا كانت القراءه قريبا، لانه فعلا نحن ننسى كتب كثيره كنت اتصور احيانا اشخاصهم اصدقاء لي، الان نسيت اسماء يعني الابطال الكتب. نقرا بالشهر. قبل ان ينتهي الوقت استاذ ابراهيم اليوسف، قبل ان ينتهي الوقت، سؤال جدا مهم وسؤال بيهرب منه جميع الرجال، ما هي المرأة بالنسبة لإبراهيم اليوسف؟ أنا طبعا حوار أجري معي وصديق لي الآن مقيم في إيطاليا قرأ الحوار، طبعا هذا الكلام من 20 سنة و25 سنة، قال كنت أتمنى لو أنك لم تجاوب هكذا. طبعا هذا الشخص طبعا كبير من جيل أساتذتي، رغم أنه لم يدرسني الرجل. طبعا ابن شخصية شعبية معروفة في مدينة القامشلي، وهو الآن في إيطاليا أطال الله عمره. طبعا حرصا منه علي قال أنا كنت قد قلت، والآن أيضا أقول لك أنا ملتزم، كنت قد قلت لا أرتدي قميصا جديدا، لا أمشط شعري، لا أرتدي معطفا لباسا إلا لأن هناك امرأة تنتظرني. تلك هي نظريتي في الحياة. نعم لن أزيد، ما راح أحرجك أكثر، ما راح أزيد بالسؤال. لا حرجي، أصعب سؤال سألتيه كملي. أصعب سؤال مر، فما عاد في مشكلة. طبعا في لسه كثير أسئلة. ممحاة المسافة، رواية جمهورية الكلب، يعني عن جد في أسئلة كثيرة، بس عن ممحاة المسافة، هل هي رواية أم سيرة أستاذ إبراهيم؟ طبعا أحكي لك أستاذ أذين، بالنسبة لممحاة المسافة أنا كتبتها كثيرة. بعض النقاد تعاملوا معها على أنها عمل روائي. أنا في رواياتي التي أكتبها دائما السيرة المذكرة هي موجودة فيما أكتب. طبعا أنا رغم يعني هؤلاء النقاد، وهناك منهم من هو ناقد كبير ويكاد يكون الأول في العالم العربي
صديق مقرب مني أشار في ندوة، ويتذكر أصدقاء لي يعني كانوا معنا ندوة في تونس. طبعا سأسميه يعني هو نبيل سليمان، والذين كانوا موجودون معي الأستاذ جاندوس والأستاذ هيثم طبعا كانوا موجودين معي في تونس. سمى ذلك العمل بأنه رواية، وكان يخاطبني دائما رواية، وكتب أيضا عنه في يعني على أنه يعني فيه طبعا هو رواية. طبعا أنا عندما كتبته على أنه عبارة عن مذكرات، ولكن مذكرات بطريقة أخرى. ولا أخفيك هناك سر أيضا أقوله، يعني كتابتي لهذا الكتاب وكتبته هنا في ألمانيا وفي هذا البيت وفي عفوا إلى أي درجة كنت إلى أي درجة كنت صريح أو شفاف بكتابة هالسيرة الذاتية يا أستاذ؟ كتبت كل شيء بصدق، كل شيء كتبت بصدق، حتى نعم. يعني قصص الحب التي مرت بها. ايام الهوى، نعم كانت موجوده. نعم. موجوده فيها بصدق، كتبت كل شيء في ذلك الكتاب. نعم. احيانا هناك امور يعني اللي كتبت متاخرا ممكن انني نسيت بعض الامور، ولكن كتبت كل شيء اتذكره. أستاذ إبراهيم، إلى أي مدى يفعل المثقف ما يقوله؟ بمعنى دعوة للحرية ومساندة المرأة إلى آخره. إلى أي درجة المثقف وبين قوسين إبراهيم اليوسف يفعل ما يقوله أو ما يدعيه بالنسبة للحرية؟ نعم. أنا طبعا تربيت في أسرة دينية. الوالدة كانت مؤمنة بأفكار، طبعا بقناعات معينة حول حريتها، حول دور المرأة في البيت. عملت جاهدا يعني لتكون لي بصماتي في البيت. نعم. يعني وأنا ما زلت يعني أتخبط فكريا، لا أعرف أين يعني تقاذفني عاطفيا يعني رؤى أبي، حبي للعدالة الاجتماعية، حبي لما هو يساري، ولو عشت الحياة مرة أخرى سأكون يساريا طبعا. هكذا أنا، وأحب شعبي وأحب الناس من حولي. حتى يعني المواطن يعني السوريون أينما أجدهم هم أهلي. من أجل السوريين يعني طبعا، ومن أجل اللغة التي درستها، ومن أجل العالم العربي. أنا أحب العرب يعني كثيرا، هم أهلي طبعا. وشعبي الكردستاني عندما أجد أحدا يعني هم افراد اسرتي واحبهم جدا. طبعا تلك هي رؤاي يعني انا، وهذا ما اكتبه طبعا في جميع كتاباتي. السؤال ايضا اين كان اخت ابين؟ عفوا، السؤال اين يكمن يعني كيف؟ ما فهمت كيف يعني يعني السؤال لو تعيديه يعني. لو عيد، نسيت السؤال. اوكي استرسلت. ما حبيت اقول لك نسيت انا. كنت عم بقول يعني السؤال خاف نسيتيه كمان. نسيتي استاذ ابراهيم، الله يسعدك. المرأة دائما بتخليني اضحك. دائما السؤال هو عن المرأة. الى اي درجة كنت عم بقول الى اي درجة استاذ ابراهيم صادق في زعمه او في حريه مع حريه المراه. خلينا نقول الى اي مدى يفعل المثقف ما يقول، ولا اي درجه ابراهيم اليوسف حر بالبيت خلينا نقول، او بيدعم هالحريه وحقيقي الشيء اللي عم بيقوله. نعم. احكي لك. طبعا انا حبيت انه تنسي السؤال، ما نسيتي انت، عدتي اليه مره اخرى. معلش نرجع له. فعلا طبعا بناتي يعرفون حجم الحريه التي يعني امنحهم، والحريه المبنيه على الثقه. طبعا اخواتي كذلك. تعاملي طبعا الانطلاقه من البيت يعني هكذا. يعني انت ديمقراطي. اوكي خلاص. انا هذا ما اؤسس له طبعا. انا يعني لست ازدواجيا تجاه ما اؤمن به اقوله يعني، ما اكتبه اؤمن به. جدا جميل. السؤال الثاني ضل 7 دقائق بس استاذ ابراهيم، حابه اقول كل الاسئله طبعا. السؤال الثاني المفخخ خلينا نقول الحب. شو بيعني الحب للاستاذ ابراهيم اليوسف؟ وهل حقا الاديب او الشاعر ما فينه يعيش بدون قصه حب؟ الحب طبعا هو نسغ الحياه، طبعا ضمن سن معينه. طبعا انا الان اصبحت جد، وفي على عتبه في العقد السابع، في اول العقد السابع. نعم. طبعا لا يزال هناك حب، لكن هذا الحب تحول الى نوع اخر. يعني الحب حب ايام الهوى والمراهقه دون سنوات دون ال20 طبعا كان حب مختلف. فيما بعد كانت لي صداقات يعني واعتز بها. طبعا انا يعني لي صداقات مع نساء كثيره يعني. نعم.
دائما في كل المراحل وكل العقود طبعا، واعتز بها، وكثيرات يعني يعتبرنني من يعني اخا كبيرا، يعتبرنني ابا لهن، يعني لدي من هذه الصداقات وكثيرات يعرفن ذلك. طبعا الحب الان طبعا يعني مختلف الحب، يعني احاول ان اروضه، يعني طبعا او روض نتيجه يعني كبر السن لدي طبعا، روض في اتجاهات محدده، يعني اصبح حب اكثر عقلاني بعيد عن ذلك النزع. كنت اجن انا هناك فتاه الان تتابعني، ربما سيده في الوطن، اريد منها شيء، كتبت على جدار بيتها يعني عباره ومضيت في يوم مثل هذا اليوم. كتبت عباره على يعني ايام الهوى والشباب، كتبت، ويعرف صديقنا احد اصدقائنا يعرف ايه، فكتبت عباره على جدار مقابل بيتها، غامرت يعني كتبت، يعني كان لدي تمرد، يعني كان لدي انا بشتاق لهذه التزام كبير. نعم. ما بتشتاق ترجع هالايام؟ ما بتشتاق ترجع لهذيك المرحله؟ يعني احيانا احاكم نفسي انه كيف كنت اتصرف كذلك. طبعا هي ايام جميله كانت بحق واستفدت منها، ولكنني دعيني اعترف ايضا، طالما انت دخلتينا تحت قوس الاعتراف الصالح، اضعت الكثير من حياتي، طبعا عقود سابقه، طبعا في مراحل سابقه اضعت الكثير، يعني في ضمن هذا العالم، حب الاخر، يعني حب المراه، يعني اضعت الكثير يعني من سنوات من حياتي في هذا العالم. نعم. نعم. أستاذ إبراهيم، رواية جمهورية الكلب تتحدث عن محنة الاغتراب والهجرة بعد الحرب. إلى أي مدى تخلص إبراهيم اليوسف من هالمحنة، أم أنه لا يزال يعاني منها؟ نعم. طبعا يعني حقيقة أنا كتبت الرواية، وربما يعني لم تكن الاستراتيجية كما أقرأها على ألسنة بعض النقاد كانت موجودة. الدكتور محمود أحد الأوائل الذين قرأوا، أصدقاء لي قرأوا الآن، يسمعون ويتابعون حتى، قرأوا هذه الرواية. طبعا دائما أقدم روايتي ل10 أشخاص يعني أثق بهم، يعني بيننا ثقة ومودة. أرسلته، جاءت الردود. مثلا الدكتور محمود هناك مشاهد معينة قال هذه المشاهد غير مناسبة عليك، أتمنى أن تحذفها. طبعا عاقبي، يعني أطعته أنا وحذفت تلك المشاهد. أنا إيش بدي عاقبه؟ بمزح أنا. فالمهم لا، هو أنت تحدثين عن الرقابة، فهو مارس رقابة علي يعني. نعم هذا ممكن بعض، أنا ما دخلني، أنتوا أصدقاء. نعم أختي العزيزة. فطبعا بالنسبة لتلك الرواية، أنا كتبتها لم أكن أعلم ماذا، يعني إلى أين تؤول، يعني أعرف الرؤية شو هي وعما أتحدث والمجالات التي أتحدث بها، وهناك أفكار معينة كنت يعني أقدمها. ولكن الآن بعد أن طبع العمل وعدت لأقرأه، طبعا أنا أيضا تعاملت معه كقارئ، والقراء أيضا يعني هناك تركيز من قبل جميعهم يعني على هذه المسائل التي تفضلتي وتحدثت عنها ويحكى عنها في وسائل الإعلام. نعم، مسألة الاندماج أستاذ أذين، مسألة الاندماج حقيقة، طبعا أنا الرواية هي يعني تعبر عني. تعبر عني أنا، يعني شخص حتى الآن يعني أرغب أنه أتفاعل مع هذا المجتمع الجديد. لأي درجة أستاذ إبراهيم؟ خلينا ناخذ هيك لأن الوقت تقريبا خلص. يعني إذا بدنا نقول من نسبة 1 ل10، قديش نسبة اندماجك مثلا بالمجتمع الغربي اللي أنت عم تعيش فيها؟ من 1 ل10 خلينا نقول. تحت الصفر في 10 يعني. يا إلهي، لا. نعم. واو، كثير هيك. طيب استاذ ابراهيم، اخر سؤال. لو كانت حياتك، لو افترضنا انه حياتك، طبعا بعرف انا انت بتحب عبد الحليم الحافظ، بتحب نجاة جدا، لو كانت حياتك اغنيه من اغاني عبد الحليم، شو راح تكون؟ اي اغنيه؟ حقيقه قارئة الفنجان انا كثير كنت مولع فيها، واحكي لك سر ايضا. انا كنت طالب 11، تعلمت خياطه. والدي كان يقول انه لازم يكون عندكم صنعه معينه، الصنعه جانب المدرسه التعليم، فاختار لنا الخياطه، يعني انه تكون انت خياط. المهم تعلمت عند 2 3. المهم يعني مريت على ناس
على شكل دورات، يعني اتعلم عندهم. شخص ما علمني، رحت عند الاخر خلال شهر، يعني هو محمد عبد القادر من مدينه عموده، ابو مالك كان اسمه. خلال شهر فعلا الرجل يعني خلاني اتعلم. طبعا انا كنت مهتم، قمت بنفس السنه يعني فتحت محل خياطه قمت بالعمل يعني ايضا. طيب. محل الخياطه اللي انا اشتغلت فيه سميت ازياء العندليب. اي بس نعم بس ازياء العندليب هذا من محبتك للعندليب. بس قارئة الفنجان بتقول مقدورك أن تبقى مسجونا بين النار وبين غني ساعدني استاذ ابراهيم. لا والله لا اعرف اغني ابدا والله ولا ابدا. فقط انا استمتع بالموسيقى، يعني اتذكر الجنة وبين النار، هيك شيء. فهيك حياتك عن جد، هيك بتشوف حياتك انه انت حدا مسجون ما بين جنة ونار؟ الان انت نبهتيني طبعا حضرتك. نعم، عانيت انا كثيرا ولا زلت حتى هذه اللحظه انا اعاني. طبعا ليس ذلك العناء الذي كان يعنيه عبد الحليم، ولكن عناء الموقف ايضا، عناء الحب بمفهومه الواسع الكبير. ذكرتني بمقوله لجابرييل غارسيا ماركيز، يقول يعني اجمل من الموسيقى الحديث عن الموسيقى. فانت الان يعني اجمل من ان نغني وان نستذكر يعني حتى عبد الحليم الذي كان له حضور في جزء من حياتي، وقصائد نزار قباني التي احببتها انا في بداياتي، اجمل منها هو الحديث عن تلك المرحله. ألف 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 شكر أستاذ إبراهيم، عن جد يعني كتير أنا شخصيا كتير كنت مستمتعة بالحوار معك. طبعا شكر عميق للأستاذ بافيماني، لفدوى، لعبدال اللي بالكنترول. ألف شكر لهم، وشكر كتير كبير وعميق للمشاهدين اللي تابعونا واللي كانوا معنا اليوم. وطبعا مددنا الحلقة، هي المفروض كانت تكون ساعة ونص، بس لأن حلقة عن جد كتير كانت ممتعة وغنية فمددناها نص ساعة، بس أكثر هيك ما فينا. طبعا شكر عميق لحضرتك، شكر عميق لكل المشاهدين، لكل اللي ساعدونا، اللي كانوا معنا، لكل القلوب، لكل الوردات، لكل الأسئلة اللي ما قدرنا نجاوب عليهم. وبتمنى لكم ليلة سعيدة. تفضل أستاذ إبراهيم إذا حابب تسلم عليهم قبل ما ننهي الحلقة. شكرا أستاذة أبين. حقيقة يعني أنت من يومين ثلاثة لما تواصلنا أنه يكون هناك حوار، قلت لي راح يكون حوار، جهز حالك لحوار غير عادي. انا مجهز حالي، جبت معي كتب وكذا وقصائد الى اخره، مسلح. بس فعلا انت فاجاتيني بسؤال غير عادي. احكي لك شغله، انا حكيت في مستهل الكلام، دائما انا ارتبك في المجالس، ارتبك خاصه لما يكون حوار مباشر. حتى مره انا ومشعل كنا على حوار على روج تي في ببلجيكا، ام فارس رفيق دربه الله يرحمه لمشعل، حكى معه انه ابراهيم ما هيك، يعني ليش يعني مرتبك؟ دائما انا قلت لك انا من جامعه الحسكه القيت وانا طالب سابع، للان مع كل حوار جديد انا ارتبك يعني. اليوم انا بصراحه اخت أبين انا احسست انه الحوار يعني ارتباك زال. طبعا الارتباك يزول طبعا انا بفضائيات احيانا كبيره، احيانا يتم محاورتي على الجزيره العربيه، احيانا يعني ممكن اقول له خيو وقفوا الحوار انا بدي اطلع والله ما عاد فيني يعني ادخل حاله. اليوم انت قدرتي تدخليني الحاله، اشكر الاخوه اخواتي ثلاثه، فدوى وصديقنا عبدال والاستاذ عبد الباقي حسيني، صديقي وشريكي من 40 سنه نحن نعمل معه، وكل طبعا اسره اتحادنا اللي يتابعون، وكل جمهورنا الجميل وكل المحبين. وشكر كبير لك أبين انه قدرتي تكسري جدار الجليد، شو يسموه، الثلج، وتترشح بعض القطرات. شكرا لحضرتك، شكرا كثير لحضرتك استاذ ابراهيم. طيب المشاهدين الاعزاء، طبعا بنختم حلقتنا. ليله سعيده اللي بتمناها للجميع، وشكر عميق، والى حلقه اخرى. تصبحوا على خير.